تحياتي لكم معرفيين معرفياتنا. أنا ريبر هبون، أحييكم مجددا في برنامج معرفيون، لنسلط الضوء فيه على التجارب الفردية، على النخب التنويرية التي تحمل هموما مجتمعية أو سياسية أو أدبية فكرية أو فنية متصلة بقضايا الإنسان. ضيفي اليوم هو ياسين إدريسي، وهو أمازيغي حاصل على ماجستير في القانون والممارسة القضائية، عضو مجلس القيادة لحزب حركة أبكال الأمازيغي بتمازغة. أهلا وسهلا بك أستاذ ياسين إدريسي، وأبدأ معك بالسؤال الأول: من شكرا هم لك أخي الأمازيغ؟ ريبير، والشرف لي. شكرا أخي ريبير، والشرف لي يعني بالتواصل معكم. نعم، شرف لي على أن يكون معكم في هذه الحلقة الجميلة، واللي غتكون يعني نافعة وشرف لنا لكثير من أيضا الرفاق في كل إنسان. مرحبا. شرف لنا أيضا أن نستضيف إنسانا مناضلا يحمل في روحه قضيته، ونود أن نتساءل كما قد يتساءل من لا يعرف الأمازيغ: من هم الأمازيغ وحدود أرضهم؟ حبذا لو عرفت المشاهدين عنهم كونك أمازيغي وتنشط في العمل السياسي. بكل فرح، الشعب الأمازيغي هو شعب عريق، يعني هو يستوطن شمال إفريقيا، وشعب حضارته يعني آلاف السنين. بل حتى أنه حسب يعني الدراسات اللي وقعت قبل 3 سنوات بالتحديد، بعد اكتشاف أقدم يعني كائن بشري في شرق المغرب، يعني يعتبر أقدم إنسان على وجه الأرض اكتشفوه بشمال إفريقيا، بالتالي يعتبر من أقدم الحضارات. هو شعب يعني أصله من سام، يعني ليس أصله كأصل العرب ولا يعني الإسرائيليين، يعني من أصل واحد. نحن العكس، يعني إحنا كأصل رفاقنا الكرد والأشوريين. الشمال. ترجمة أمازيغي هو يتكون من مفردتين: أما وزيغ. أما هو الرجل، وزيغ وش الحر، يعني نحن حاليا نقولوا الشعب الحر، يعني لا تفرق بين الرجل وامرأة. هم ينقسمون حاليا تقريبا 12 دولة، يعني لو أننا نحسب، يعني هم في المغرب والجزائر وتونس وليبيا، وكذلك تشاد، يعني في شمال تشاد هم أمازيغ، في بوركينا فاسو والنيجر وأزواد وجزر الكناري، وكذلك يوجدون يعني جزء منهم في دارفور وجزء في غرب مصر، يعني من المنطقة ديال مرسى مطروح حتى لسوى جنوبا. يعني كل هذه المساحة الشاسعة، يعني كل شيء إفريقيا هي الجغرافيا ديال تمازغة. نعم. من هم أبرز المناضلين في صفوف الحركة الأمازيغية المعاصرة في بدايات القرن العشرين على وجه التحديد؟ وما يوجد العديد يعني من مناضلي الأمازيغ تحديدا، يعني في كل شمال إفريقيا الأمازيغية، ولكن يوجد تحديدا كما هو معلوم في يعني زعماء القيادة الأمازيغية تحديدا بالمغرب والجزائر، يعني لعدة عوامل. يعني سبق النضال الأمازيغي في القطرين، الكثافة السكانية يعني الأمازيغ متواجدة تحديدا في المغرب والجزائر. فمثلا في المغرب يعني نعرف أحمد الدغرني، يعني اللي هو نار على علم، يعني يعرفه الجميع، اللي توفى قبل سنة، يعني روحي المجد الخلود. بالنسبة للجزائر يعني كل شيء يعرف يعني آيت أحمد، مؤسس جبهة القوى الاشتراكية، يعني هو أصله قبيلي ولكن هو وحدوي، يعني جزائري وحدوي. نعرفه مهني، يعني رئيس حركة الماك، اللي طالب بتحرير منطقة القبائل. يعني يوجد مثلا في أزواد الاسم ديالو بلال آغ شريف، يعني رئيس حركة تحرير أزواد. كذلك يوجد أدال عبيد، هو رئيس حزب تالنا والأمازيغي في النيجر.
والنيجر هو اسم أطلقته فرنسا، أما الاسم الأمازيغي أزواغ يعني بالغين، وكذلك في حدود أزواد. كان قبل يعني 4 سنوات مستشار لرئيس النيجر، لكن للأسف في الانتخابات الأخيرة وبعد تدخل من فرنسا يعني تم إسقاط ديالو. كذلك يوجد فتحي خليفة رئيس حزب ليبو في ليبيا، وكذلك إلبا مارتينيز يعني القيادية في الحزب الأمازيغي في جزر الكناري. يعني هم هادو أبرز القادة اللي صراحة يعني لا زالوا قابضين على الجمر، وكذلك لم يبدلوا يعني تبديلا في القضية الأمازيغية يعني، ولا زالوا ثابتين حول مواقفهم كما عرفناهم اليوم الأول. حين دخل الفرنسيون الأراضي الأمازيغية، كيف كان تعاملهم مع الأمازيغ، وكيف كان تعامل الأمازيغ مع الاستعمار الفرنسي؟ نعم، وقبل الاحتلال الفرنسي كان الاحتلال العثماني لشمال أفريقيا الأمازيغية، ويعني قام العثمانيين صراحة بجرائم في العديد من المناطق، سواء في ليبيا أو تونس أو الجزائر. وأكيد كما قاوم الأمازيغ عبر التاريخ جميع المحتلين، يعني قاوم العثمانيين. ولكن حتى أكون يعني واقعيا، وهذا نقاشي حتى مع رفاق الأمازيغ، يعني بسبب أن العثمانيين مسلمين وأن الأمازيغيين مسلمين في الأغلب، فبالتالي يعني لم تكن يعني تلك المقاومة الشرسة. حتى أنه إذا علمنا أن الحكم العثماني في بدايته يعني ممكن نسميه كان بشكل نظام فيدرالي حاليا، يعني خلى الأمازيغ يعني حكم مناطقهم رغم أن التبعية السياسية كان العثمانيين، إلا في أواخر العهد العثماني اللي تميزت بالجرائم والقتل ولكن بعد دخول الاحتلال الفرنسي منذ بداية الغزو الفرنسي يعني كانت تميز جميع المناطق شمال إفريقيا بالمقاومة. في تونس وفي الجزائر يعني تميزت من البداية بالمقاومة المسلحة. في ليبيا كان الغزو الإيطالي، كذلك نفس الشيء الأمازيغ قاموا بمقاومة مسلحة. نفس الشيء في المغرب، يعني في الأطلس، في الريف، في الجنوب، يعني دائما الأمازيغ يعني لم يعني يرحبوا بالمستعمر بالورود من أجل طرد المستعمر آخر، بل بالعكس، يعني من البداية كان الكفاح المسلح، ثم تبعه بعد ذلك الكفاح السياسي. يعني بعد يعني انتصار الاحتلال الفرنسي وهزم يعني وسحقه لجميع المقاومات المسلحة لأسباب متعددة، فتحول الأمازيغ والشعب في شمال أفريقيا في المغرب، في الجزائر، في تونس، في ليبيا للعمل السياسي. بعد ذلك يعني حوالي في الأربعينات، أواخر الأربعينات وبداية الخمسينات، عاد العمل العسكري في الجزائر وفي المغرب وفي تونس وفي ليبيا، إلى أن تم تحرير الوطن بطبيعة الحال من الغزاة. قد يتساءل البعض يعني بخلاصة، قد يتساءل البعض لماذا بعد جلاء العثمانيين ومن ثم الفرنسيين عن المنطقة، لماذا لم يعمد الأمازيغ لتشكيل دولتهم أسوة بدول أقيمت؟ يعني الآن نشهد تونس، الجزائر، المغرب، أراضي عربية ودول عربية ورؤساؤها عرب وليسوا أمازيغ، والأراضي الأمازيغية الواقعة ضمن ما يعرف بالوطن العربي دول عربية وأعضاء في الجامعة العربية. برأيك ما هي الأسباب الحقيقية وراء عدم إنشاء كيان قومي خاص بالأمازيغ؟ هناك أسباب متعددة. أولها هو أن الجلاء الفرنسي من شمال أفريقيا كان جلاء عسكريا فقط، لكن الاتفاقيات اللي سميت باتفاقية الاستقلال يعني حتى الآن هي موجودة في يعني فائق سرية، يعني لم يكشف عن بنودها، كما أنها هي
من رسخت يعني تقسيم شمال إفريقيا، ووضعت يعني رؤساء وحكام يعني تابعين لها. يعني حتى أن الاستعمار خرج عسكريا لكن يبقى تابع اقتصاديا وثقافيا وسياسيا لفرنسا. النقطة الثانية هو أنه في شمال إفريقيا يعني كان هناك مستعربون وكانوا هم أصلا يعني عند وجود الاحتلال الفرنسي كانوا هم يشتغلوا مع الاحتلال الفرنسي. يعني هم من البداية كانوا عملاء للاحتلال الفرنسي، يعني ضد أي مقاومة كانت يعني تكون في المنطقة أو لا ضد أي حركة تحررية. فهنا يعني فرنسا جعلت في المناطق الأمازيغية أناس مستعربين هم من ولتهم يعني الحكم البلاد. لو أننا نرجع قبل التاريخ القبل، ففي كتاب معاهدة إكس ليبان اللي وقع المغرب مع فرنسا، يعني اللي قام بالتفاوض بين الحكومة الفرنسية والسلطان هنا في القصر بالمغرب، كشف بعض الحيثيات اللي هو على أن الحركات الوطنية في شمال إفريقيا في اجتماع في طنجة أعتقد في أواخر الخمسينات يعني كانت اتفقت على إشعال فتيل ثورة موحدة في كل شمال إفريقيا في توقيت واحد من أجل يعني تحرير الوطن وجعله موحدا يعني كما كان عبر التاريخ، ولكن تحت يعني حكم العرش المغربي هنا بالرباط. يعني هذا الاتفاق اللي كان تم الاتفاق عليه، ولكن فرنسا يعني قامت بكل وسائل يعني كي تقسم أو تضرب يعني الشق صف الحركات الوطنية في شمال إفريقيا، لأن هذا يعتبر يعني كارثة وغادي يكون يعني ضد مصالحها في المستقبل يعني بعد جلاء القوات العسكرية الفرنسية، وهذا ما نجحت فيه صراحة. زائد يعني بعد يعني الأمازيغ، نمشي للنقطة الأخرى، هو أن الأمازيغ للأسف يعني دائما يعني سياسيا ولا حتى يعني كانوا مشردمين. يعني لحد الآن لم ننجح في تشكيل يعني قيادة موحدة، يعني مجلس سياسي موحد. والسبب عند البعض هو أنه ما عندوش واحد وعي سياسي. هذه النقطة الأولى. يعني دائما يقول لك لا، يعني إحنا نبقى في هذه الحدود اللي وضعتها لنا فرنسا، وكل يشتغل في قطره، وكل يحاول هو أنه يركز على مثلا الرفاه الاقتصادي، وممكن نركزوا على مسألة ديال اللغة، يعني تدريس اللغة، وما هو شأن ثقافي وشأن فني. ولكن العمل السياسي يكفي الانخراط في الأحزاب القائمة رغم أنها مستعربة. يعني نفس الوضع يعني كان بعد خروج الاحتلال الفرنسي، يعني التفكير اللي كان سابقا هو التفكير اللي كان حاليا. يعني يعني الرضا بالحدود اللي كرستها فرنسا كان ولا زال قائما، وهذا الشيء اللي كنحاولوا نغيروه اولا بوعي الشباب بان شمال افريقيا هو وطن موحد عبر التاريخ ولازم يعود موحد. وهنا نفرق بين الامازيغ، يعني الامازيغي الوحدوي التحرري والامازيغي التابعي للأنظمة، أو ممكن نسميه الجبان أو غير ذلك، أو حتى كما نسميه هنا في المغرب أمازيغ السربيس، يعني اللي يخدموا مع النظام، وموجودين كذلك في الجزائر، موجودين في تونس. برأيك أين وصل المستوى النضالي للحراك الأمازيغي في الوقت الحالي؟ هل هناك تصعيد في الحراك السياسي؟ وهل هناك محاولات عبر التاريخ المعاصر لخلق حركات مسلحة تناضل بأجل إنشاء كيان قومي للأمازيغ، أم أنه لا يوجد في الوقت المعاصر أو في التاريخ المعاصر أرضية لوجود هكذا حركات أو سعي لتدوين القضية؟ حبذا لو تحدثت حول هذه النقطة، إذ يتساءل الكثيرون وجود أراضي شاسعة لا يحكمها الأمازيغ وإنما يحكمها سواهم، وهناك مزاعم أن
هناك أخوة وهناك تآلف وهناك حقوق ثقافية. يعني هل القضية أمازيغ ووطنهم تمازغ تنحصر على جملة حقوق وتعلم لغة وما هنالك؟ في كل الأحوال الإنسان يتحدث لغته، فهل إعطاء الإذن التحدث باللغة يعتبر منة يمنها السلطويون على أمة مضطهدة كالأمازيغ؟ أحسنت أخي ريبيرو. هذا نقاشنا حتى مع الأمازيغ يعني التابعين للنظام للأسف لأسباب يعني مصلحاتية واقتصادية خاصة بهم. هو للأسف حتى اللغة الأمازيغية يعني لا يعني لم الأنظمة لم تعطي حتى الآن ولا شيء للغة الأمازيغية. فمثلا في المغرب يوجد فقط 760 مدرس فقط، وإحنا 40 مليون نسمة، يعني 760 مدرس تقريبا. كل مدرس له 5 أقسام يعني لازم يدرس. ولحد الآن اللغة الأمازيغية لم تدرس في المغرب سوى بنسبة ديال تقريبا 12% حسب آخر تقرير صدر قبل يعني 3 أيام من وزارة التربية الوطنية. بالتالي حتى اللغة ليس الجميع يعني الصغار يعني يتكلموا بها ولا يعرفوها أصلا، لأن المناهج التعليمية يعني لا زالت حديثة وليست معممة. اللغة الأمازيغية مثلا في المغرب ليست معممة، ونفس الشيء في الجزائر، لأن هذه الدولتين هم اللي اللغة مدسرة فيهم، يعني عكس تونس وعكس ليبيا. هذه نقطة. النقطة الثانية هو جوابا على كلامك حول يعني كيفية تحرير الأراضي الأمازيغية وهل هناك حركات يعني من أجل ذلك. فمثلا في المغرب كانت حركة تحرير الريف ويسمونها انفصالية الريف، حركة تحرير الريف، وكذلك حركة الماك تحرير القبائل. هنا كاين جوج ديال الأبعاد. كاين بعد ديال أن كل قطر أمازيغي ينفصل، من بعد ذلك يمكن تأسيس الوحدة الشاملة، مثلا انفصال إقليم الريف شمال المغرب، انفصال مثلا جهة سوس، انفصال شرق المغرب يسمى بأسامر، كذلك انفصال القبائل في الجزائر، وانفصال الشاوية، كذلك انفصال الطوارق في جنوب ليبيا، وانفصال الأمازيغ في غرب ليبيا. وهذه الكيانات لما أنها تنفصل غادي تكون عندها واحد الحكم ذاتي، من بعد ممكن البناء عليه. يعني كل منطقة انفصلت أنها تكون عندها يعني علاقات مع منطقة أخرى من أجل الاتحاد. هذا رأيهم وهذه رؤيتهم وكذلك أحترمها، ولكن الفكر العام يقوم على شيئين. يقوم أولا على تمزيغ الجيل الصاعد، لأنهم هم أمازيغ أصلا، سواء بالأرض والجغرافيا أو بالعرق أو بالتاريخ. مثلا هذه يعني تقريبا حوالي 6 سنوات، يعني خصوصا بعد ما جرى في ليبيا وتدخل يعني الخليج العربي وقومي العرب، فالعديد من الشباب اللي يعني يكرهون صراحة الحكومات، وأركز على الحكومات السعودية والإماراتية، فيعني بدأوا يدخلوا يعني يناقشوا معنا يعني شنو هم الأمازيغ، وكيف أن يعني المستعربون يعني يقول لكم أنتم يعني بربر. فهنا هذه النقاشات، حتى أن في ليبيا ومؤخرا حتى في شرق ليبيا يعني معقل حفتر اللي يتزعم التمرد في شرق ليبيا اللي كان سبب الحرب في ليبيا، حتى أنه في شباب وشابات يقوموا بتحليل جيني فيجعلون أنفسهم أمازيغ، وبالتالي هنا معركة التمزيغ. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية هو بناء مجلس أعلى للأمازيغ يضم جميع الحركات السياسية والحركات المسلحة في تمزغة، وكذلك جمع الحركات الأمازيغية الموجودة في أوروبا مع أمازيغ الداخل يعني. وهذا هو اللي كنآمنوا به، هذا هو الخيار الأمثل، النضال المشترك يعني من أجل تحرير الوطن. لأن منطقيا وحتى قدرتنا عسكريا يعني مستحيل كل قطر أنه ينزوي على حاله وأنه يحرر بلده، يعني مستحيل. يعني كيف مثلا شمال الريف اللي هو يعني
جيب صغير في شمال المغرب أنه يواجه مثلا القدرة العسكرية الهائلة للجيش المغربي، أو مثلا القبائل لمنطقة صغيرة في الجزائر يواجه القوة العسكرية الجزائرية. يعني شيء مستحيل. زائد حتى أننا نعتبر يعني في دواخلنا أن الجيش المغربي والجيش الجزائري هو جيش أمازيغي، يعني أغلب أعضائه من مناطق أمازيغية ويتكلمون الأمازيغية، وحتى المعزوفات أحيانا يعزف أناشيد أمازيغية. يعني كيف أننا الأمازيغ يتقاتلوا يعني مع بعض؟ هذه هي النقطة اللي نناقش مع الرفاق اللي آمنوا بانفصال كل منطقة أمازيغية، يعني نوليو في اقتتال ذاتي. يعني بالعكس احنا نحاولوا أول شيء نبنيو إطار سياسي موحد، نبنيو حزب سياسي أولا موحد شامل لكل قطر أمازيغي اللي سميناه هنا حزب حركة أقال، يعني حزب الأرض. والنقطة الثانية هو أننا نبنيو مجلس أعلى للأمازيغ اللي أنه يضم جميع مختلف الحركات السياسية والعسكرية كذلك. نعم. نود أن تحدثنا الآن عن ظروف تشكيل حزب حركة أكال الأمازيغي، بمعنى دواعي تأسيس هذه الحركة، ضرورتها، وقبل تشكل هذه الحركة كيف كان الحراك الأمازيغي بالمجمل، وهل بعد تشكل هذا الحزب طرأ جديد على الساحة السياسية برأيك؟ هو قبل كان دائما تجارب، فمثلا أحمد الدغرني حاول في المغرب تأسيس الحزب الديمقراطي الأمازيغي وتم حله في المغرب بدعوى أنه حزب عرقي والدستور المغربي يرفض العرقية. هذه كمثال على القطر المغربي. في الجزائر كاين حزب الأرصيدي حاليا هو اللي يعني يمثل الأمازيغ يعني سياسيا في الجزائر، يعني حزب التجمع من أجل الثقافة اللي الحركة التجمع من أجل الثقافة والديمقراطية في الجزائر. يعني كان السو سعيد سعدي، يعني هو كان شق من حزب جبهة القوى الاشتراكية آنذاك. يعني كذلك في تونس بعد الثورة 2011 تم تأسيس حزب حركة أقال تونس، يعني اللي ترأسه الرفيق سامي النفزي. في ليبيا بعد الثورة تأسس حزب ليبو، يعني اللي يتزعموا فتحي خليفة. قبل يعني كانت هي حركة، ولو أنها حركة مسلحة، ولكن هو حزب سياسي في الأصل، يعني حركة تحرير الأزواد. نفس الشيء تعملنا في النيجر، وكذلك أهورا في الكناري. يعني كل هذه أحزاب قائمة، ولكن السبب ديال أن فكرة تأتينا من أجل تأسيس حزب موحد وبكل صدق أننا أخذناها من رفاقنا في كردستان، أقطار محتلة ومشتتة، ولكن على الأقل عندهم حزب موحد اللي هو مثلا كاين حزب الاتحاد الديمقراطي وكذلك حزب العمال الكردستاني. رغم يكون عندهم اختلافات مع بعض، لكن احنا نعتبرهم كنموذج يعني في إطار حزب موحد شامل لكردستان. نفس هذا النموذج احنا بغينا يعني نسقطوه في منطقة تامزغة، رغم أنه يوجد يعني صعوبة، سواء يعني المساحة الشاسعة، سواء يعني وجود أحزاب يعني قبل موجودة، يعني مسألة الاستقطاب، مسألة حتى الحق في تأسيس الحزب بحد ذاته. يعني في المغرب هنا ممكن في أي لحظة يقول لك لا هذا حزب عرقي ويتم يعني حله. نفس الشيء في الجزائر، يعني في تونس لحد الآن الرخصة لم تعطى للحزب. في موريتانيا كانت محاولة قام بها بعض الرفاق تقريبا شهر ورفضوا لهم لأن دستورهم لا يسمح بهذا الأمر، وبالتالي احنا عندنا عوائق منها قانونية ومنها سياسية. ولكن العائق الأهم هو عدم وجود يعني قوة مؤثرة على الأرض. فالأمازيغ لحد الآن يعني في أي حركة احتجاجية أو أي يعني نشوفوا أنهم ما ينخرطوش يعني بواحد القوة في الميدان في الشارع، وإحنا كنعرفوا الشارع هو الميزان القوى. ولكن إحنا كنحاولوا،
وتقريبا حزب حركة أكال قل في البداية التأسيس ديالو يعني مازال جنيني، حزب جنيني. مع ذلك حنا كان علاقتنا طيبة مع الأحزاب الأمازيغية في المنطقة، وهما يرحبوا بالفكرة ونحاولوا ننسقوا. كما قلت لك أن الهدف الأسمى هو تأسيس المجلس الأعلى للأمازيغ، يعني يكون مثابة حكومة للشعب الأمازيغي. وحنا في البدايات ونتمنى أكيد يكون الخير بوعي الشباب الأمازيغي بطبيعة الحال. نعم، بهذا التفاؤل وبهذا بإعاطة الأمل نختم حوارنا معك أستاذ إدريس، ولنا في قادم الأيام بلا شك حوارات أخرى حول قضايا تتعلق بالحلول والبدائل. أشكرك جزيل الشكر على شرف لي لنا المجال للتحدث معك. المنسق العام لحزب أكال الأمازيغي، سررنا بدعوتك وسررنا بالحديث معك. شرف لي أخي ريبير، وأكيد يكون لقاءات قادمة ويكون شيء جديد كذلك في مسألة التنسيق الأمازيغي الكردي بطبيعة الحال. أشكرك جزيل الشكر. أحبتي أعزائي، وصلنا إلى ختام برنامجنا. ريبر هبون يحييكم، وإلى حلقة أخرى وقضية أخرى نلتقيكم على الحب. تحية معرفية وإلى اللقاء. أسعدتم مساء، طابت أوقاتكم بكل خير. اليوم نتحدث مع الكاتب أحمد عثمان حول المقال الذي كتبه ونشره على موقع باران بريس، المقال بعنوان سبي الله وجوهر أرسطو. قبل أن نبدأ في نقاش المقال ينبغي التعريف بالكاتب. أحمد شكري عثمان هو أديب وباحث، إجازة في الحقوق من جامعة حلب. تم اعتماده باحثا في مدرسة دمشق للمنطق الحيوي، يكتب الشعر وله ديوان مطبوع. يسعدني الترحيب بك من هذا المنبر أستاذ أحمد عثمان. كل الشكر مع أستاذ سباس شتارو، وكل الشكر على الاستضافة الجميلة. نعم. سنقوم بالبداية بالتعليق حول هذا العنوان المثير للجدل، والذي قد يتراءى للبعض أنه نعت ليس في مكانه. سبي الله وجوهر أرسطو. ترى ما علاقة سبي الله وجوهر أرسطو؟ هل هما متصلين من حيث الموضوع، أم أنهما قضيتين درستهما على حدة أو عقبت عليهما على حدة؟ سباس، كل الشكر بالبداية. يعني هو التعقيب على أنه الوقوع بمطب جوهر أرسطو يجعل العقائد الدينية وغير الدينية كلها يعني ترتكب ما يمكن أن يرتكبه التطرف، سواء كان تطرفا دينيا أو سواء كان عن طريق الإيديولوجيا أو عن طريق الفكر القومي أو غيرها. إذن الفكر لا يمكن أن نجد فكر لمجرد كونه فكر دين أنه معصوم من أن يقع بمطبات انتهاك ثالوث البداهة الحيوي المشترك للكون جميعا، الحياة والعدالة والحرية. بمجرد كونه فكر هو قابل لأن يتشكل بصيغ متعددة تبعا لانفتاحه على صيغ لا نهائية للحياة، منها ما هو حيوي ومنها ما هو أقل حيوية. والمنطق الحيوي كله هو قام على فكرة بسيطة جدا، هو نفي جوهر أرسطو، اعتبار أن هناك كائن حتمي أبدي ثابت مطلق قابل لا يتغير بمختلف التشكيلات، لا يمكن له أن يتغير. هذا كلام منافي لأبسط مفاهيم العلم.
نعم يا غالي. قراءة في كتاب سبي الله وزيز الغرانيق بقياس النبي الحيوي قبل وبعد أرسطو والخصيبي وماركس وداعش والفاتيكان. أرى أن هذه القضايا أرسطو الخصيبي ماركس داعش الفاتيكان، داعش منظمة وماركس شخص وأرسطو فيلسوف. ما هذا الخلط فيما بين هل هذا الخلط هو خلط مقصود؟ طبعا مقصود طبعا بلا ادنى شك. المنطق الحيوي، اذا تعقيبا لكلامك استاذ ريبر، المنطق الحيوي ينظر لكل كائن على ان له ابعاد. هذه الابعاد هي ابعاد ثابته في كل كائن. البعد العقيدي، هذا البعد يمكن ان يتشكل بصيغه اسلاميه، يمكن ان تتشكل بصيغه مسيحيه، يمكن ان يتشكل بصيغه عقديه. اذا الدين بالمحصله كما يعرفه المنطق الحيوي هو ما يدين به المرء بينه وبين نفسه. وكلمه الدين يعني هي تضليليه، الافضل هو البعد العقيدي. في النهاية البشر مقدرون لهم أن يحملوا الديانة ويحملوا عقائد، كما أنت مقدر لك بمجرد تحقيقك لشرطك البشري أن تكون بشريا، أن يكون لك يد وأن يكون لك عين وأن يكون، فمقدر لك أن يكون لك بعد عقيدي أي دين. وأي سؤال عن الموت والحياة وما بينهما والغاية من الحياة ولماذا جئنا إلى الحياة هو في المحصلة دين. فلذلك هذه العقائد كلها يعني أنا ممكن أنا أشرح لك بعض المسائل التي الأنظمة الشمولية بطبيعتها، هذا الكلام يعني إذا استشهدت في شيء خارج المنطق الحيوي، ترى أن القائد الملهم هو تعبير عن صورة النبي، والمهدي المنتظر قد يكون هو الانتظار المهدي المنتظر تعبير عن صورة المجتمع الذي يسوده العدالة، المجتمع الشيوعي مثلا. الشهيد هو واحد في كلا الحالتين، الردة تتحول إلى الكفر، الخيانة يقابلها أيضا الردة. إذا نلاحظ أن تنتج مؤسسات ومعايشات أقرب ما تكون أنها متطابقة قدر الإمكان، متطابقة أكثر ما أنها مختلفة فيما بينها. إذا ماذا يركز عليه المنطق الحيوي؟ المنطق الحيوي لا يفرض. التطابق في الذهنية وليس التطابق أحيانا الجوهراني أو التطابق هو لا هو هو ذات الذهنية التي ترى في الفرد مطلقا دينيا أو متآلها. يصل إلى حد التطابق الجوهراني. في النهاية لماذا نركز على مفهوم الجوهر؟ لأننا نعتبر المنطق الحيوي أن أصل كل الشرور. نعتبر أن ما هو يبرر الظلم ويبرر الأنانية ويبرر ازدواجية المعايير هو منظومة جوهر أرسطو. أستاذ أحمد عثمان، سأسألك سؤالا ربما هو خارج المقال ولكن كان لابد من أن أسألك إياه في بداية دخولنا للمنطق. كيف تعرفت على المنطق الحيوي؟ و في هذه فيما يتعلق بالإنسان الكاتب أو الإنسان الذي يتصم بالحرية، فإنه لا يستطيع الإيمان بسهولة، وكون أن هذا الفكر أثار اهتمامك وجعلك تؤمن به إيمانا كاملا وتبتعد عن الشعر لتهتم أكثر بهذا الفكر. ما هو هذا الشيء أو ما هو هذا السر الذي جعلك تهتم بالمنطق الحيوي دون سواه؟ هل يمكن أن توجز لنا بدايات تعرفك على هذا الفكر؟ يعني حقيقة نعم، حقيقة تعلقي بالمنطق الحيوي يرجع لأسباب متعددة. الآن نرى أنه الحالة التي منتشرة حاليا على الفيس، يعني أنا أراها أنه كل يغني على ليلى، كل يعتبر نفسه أنه يمتلك الحقيقة. هناك أنماط أحادية للتفكير هي سائدة عند الجميع. هناك الكل يبرر لنفسه أن يرتكب ضد الكل ما يشاء. الكل يعتبر نفسه أنه قبض على الحقيقة في لحظة ما. مميز المنطق الحيوي أنه منطق تجريبي، هو منطق لا يدعي، أنا لا أدعي في أنه واصل لمرحلة أنه الحقيقة المطلقة، لا، لكن هذا المنطق التجريبي بمعيار ملزم ممكن لنا جميعا نتفق عليه. هناك سريان بداهة للمصالح المشتركة لنا جميعا عبر كافة العصور والمجتمعات. لا يوجد أحد لا يحب الحياة، لا يوجد أحد لا يحب الحرية، لا يوجد أحد يحب العدالة. إضافة إلى الفكر، المفكرين الذين اشتغلوا على فكرة الإصلاح الديني يعني أغلبيتهم يقع بمطبات هي أقرب ما تكون بمطبات تاريخية، منها إلى إيجاد فكر حقيقي يندفع للتفكير خارج الصندوق.
يعني اليوم نرى ما يحدث من حالة الشخصنة، من حالة الانضباط المحسوب الحيوي الموجود عند المتدين بشكل عام، ضد الدين بشكل عام، وصلنا لمرحلة من مراحل الشخصنة، مرحلة من مراحل اضطهاد الآخر. وأيضا الطرف الثاني هم الطرف الذي هو اللي يؤمن بفئوية إلحادية، ولا يقول لا يقول إنكارا ولا يقول عن الطرف الآخر، يعني رفضا للطرف الآخر. نحن أمام لاغي وملغي. المنطق الحيوي يأتي ويقول فعل الحيوي فيما لديك، لا تغير دينك. هناك حيوية في الإلحاد، هناك حيوية في الدين، هناك حيوية في المسيحية، هناك حيوية في الإسلام، هناك حيوية في البوذية. فقط فعل الحيوي، وتراث اليوم موجود أمامك فيه من كل شيء. لم أجد أحد يتكلم بمعايير ملزمة. وجدت الجميع الآن في مخاض الفكر الذي نجد فيه في العالم العربي، الكل يتكلم بمزاج. لم يتكلم أحد بمعايير ملزمة تلزمني. وصيغة العلم الإلزام. أنا اليوم إذا جيت أقول لك أن المعادن تتمدد بالحرارة، أستطيع أن أثبت، وأستطيع أن أثبت لك أن الكل يحب الحياة ما لم يعق عائق. أستطيع أن أثبت لك أن هناك سريان بدأ الفطرة عبر كافة العصور والمجتمعات. اليوم في الصحراء إذا كان هناك كلب واصل لمرحلة على يشرف على الهلاك، تراه هو بفطرته يتعلق بالهواء ويحاول أن يفتح فمه ليدخل أكبر كمية من الهواء ويسبب لنفسه الرطوبة لتعويض حالة الإشراف على الهلاك. إذا هي فطرة، هناك إرادة، من ينكرها؟ يقع بمطب أرسطو ببساطة، منطق الحياة. هنا أنت أشرت في ضمن المقال أن الكاتب أو أن الدكتور رائق النقري يحاول إعادة قراءة حيوية عابرة للأديان والعقائد تستلهم من الماضي مفرداته التراثية كخطوة نعم جريئة منه. نعم. أين الجرأة هنا؟ يعني أغلب التراثيين أو الماضويين أو التاريخيين يستلهمون من الماضي، بل يعيشون في صلب الماضي نعم ويأخذون مفرداتهم التراثية منها أيضا. أين نعم. الخطوة الجريئة هنا التي تحسب لدكتور يعني مرة رائق أخرى يا النقري غالي، دون سواه؟ مرة أخرى، يعني كان في لفتة جميلة من الأمير الحيوي الدكتور رائق النقري، وأوجه له أكبر تحية. كانت عبارة عن سحب البساط من قبل طبقة من الكهنوت حاولت طوال التاريخ 1400 سنة أن تحتكر التراث، تحتكر الدين، تحتكر تأويل الدين. وكما أن هناك، كما قلنا، لا يوجد فهم واحد، هناك فهومات تتعدد بتعدد الأشخاص وبتعدد الناس الذين يحاولون فهم النص اللي أمامنا. كما أن هناك كعبة حجرية يطوف حولها البشر، هناك كعبة مصالح. كما أن هناك كعبة مصالح الكل يتفق عليها سريان بداهتها. كما أن هناك مثلا في مفردات التراث قيامة السيد المسيح التي تعتبر على أنها قيامة بدن، نحن نفهم عليها على أنها قيامة من التحرر من القصور، قيامة على القصور، قيامة على العجز، قيامة على الموت، قيامة على كل ما يعيق تشكلك كبشري على أكبر قدر ممكن. هذه القيامة تكررت عند السيد المسيح، هي قيامة تكررت عند الإمام الحسين في كربلاء. إذا ففي كل الرموز الموجودة أمامنا هناك شيء من الحيوية. نعم. يعني ما المانع أن نتخلى عنها؟ بماذا أراد الدكتور رائق النقري من تشكيل هذه أو تأسيس لأنه بكل المدرسة بساطة المنطق تراثنا. الحيوي؟ أنا اليوم هل إذا أراد منها أن تكون جماعة فلسفية أو جماعة تحذو حذو المعتزلة والأشاعرة في أن يعتكفوا على مجموعة مبادئ يؤمنون بها جميل ويتميزون السؤال. بها عن غيرهم؟ ماذا أراد الدكتور رائق النقري؟ هل أراد احتكار ما كان يؤمن به ضمن قالب الجماعة؟ حبذا يعني لو وضحت لنا هذه النقطة. بالبداية فلنتفق مع مستر ريفر، لا يوجد هناك أي شيء يتكلم، يعني أي خطوة عن الإصلاح أو عن التطور في عالمنا المشرق فيه فيما نعانيه من انزلاقات إذا لم ينطلق من ذاتنا، من أنفسنا. أنا اليوم لست في أوروبا حتى أتكلم عن مونتسيكلي، ولست في أوروبا حتى أتكلم. هناك رموز حيوية أيضا في تراثنا، نحن لسنا خارج السياق التاريخي، ولم نكن، ولا يمكن لإنسان على وجه الكون أن يستعر من تاريخه وماضيه. هذا هو ماضينا، أنت سمعت يعني شئنا أم أبينا. الناقد إحسان عباس حين قال أن التراث العربي يفتقد التراث العربي إلى نظرية نقدية متكاملة، طبعا بلا أدنى شك وإنما اتفق. ينحو على منحى جمالي عام، يقتصر فقط على منحى جمالي عام، ربما لا يتعدى كونه ترف بلاغي.
يعني المشكلة، أنا أتفق معك وهذا الكلام جميل جدا. المشكلة بمن تناول دراسة التراث لم يتناوله بمنهج ملزم، لم يتناوله بأدوات نستطيع من خلالها التعرف على هل الكلام الذي يتكلم به هل هو قابل أن يكون يعني نستفيد منه. المشكلة أنهم حينما يحاولون دراسة هذا التراث يا إما لدينا من يشيطنه بالمطلق يا إما لدينا من يؤلهه بالمطلق، لا أحد ينظر إليه على أنه تراث بشري. بالمقابل هناك الآخرون، يعني اليوم أنا أرى على الفيس اليوم أمامك هناك كثير من الملحدين يعني يدخلون للتراث ويستشهدون بالقرآن ويستشهدون بالأحاديث النبوية، والغاية منها فقط هو يعني عملية نفي الدين. يستشهد بنفس التراث وبنفس المنهج فقط واحد اللي يثبت والثاني اللي ينفي. فأنا باعتبار يعني أنا ننظر إلى قمة المهزلة، يعني قمة المهزلة في العقليتين. نحن أمام ناس كل همها فقط أن تنغلق، لا ننظر إلى هذا التراث. هناك بهذا التراث شئنا أم أبينا بالمصالح التاريخية لا أحد يستطيع أن يصل إلى أنها حقيقة جرت. هل أراد اليوم الدكتور رائق النقري من تقديمه لأسس ومبادئ المنطق الحيوي في أن يجدد من الخطاب الإسلامي، أو أن يقول لنا أن الطريق مفتوحة بصدد إحداث خطاب ديني إسلامي متجدد ينسجم مع العصر؟ طبعا لا زالت هناك حيوية في الإسلام، هناك حيوية في الفكر القومي، هناك حيوية في الماركسية، هناك حيوية. لا يمكن اختصار الفكر القومي مثلا بكل الفكر القومي العربي على تنظير ميشيل عفلاق وعلى تنظير الأرسوزي مثالا. لا يمكن إجمال كل الدين الإسلامي بما وصل إليه السنة حاليا. يعني الفكر السني حاليا ونحن الذي ننتمي إليه هو تراثنا حتى لا أحد يزود علينا ما وصل إليه في عملية. أستاذ هناك أحمد حيوية. عثمان، كونك كردستاني، ما هو مشروعك الفكري القادم حول برمجة المنطق الحيوي وتطويعه خدمة للقضية القومية؟ كما تعلم فإن المنطق أما الدكتور رائق النقري يحاول ضمن الثقافة العربية وضمن ما استقاه من التراث الإسلامي أو العربي أن يطور وأن يجدد. أما أنت ككردي، كإنسان ينتمي إلى أمة منكوبة، وبالتالي تمام لا اللا شك. شعور المنكوب دائما يستولي على المرء بصورة خاصة، نعم. كما أن اللا شعور الجمعي القومي أيضا في حال كانت قومية المرء متشبعة ذات كيان متشبع فإنها على نحو ما لا تستطيع أن تخرج عن ذلك المنطق المتسيد. منطقة 01 أو يمكن أن تماما. نسميه. نعم. لهذا كإنسان كردستاني كيف تود تطويع ما تؤمن تطويع المنطق الحيوي خدمة لقضايانا واستنادا إلى سيكولوجية مجتمعنا طبعا المقهورة؟ طبعا بلا لا شك. يعني في النهاية المنطق الحيوي وهندسة معرفية وإعادة تسويق لمصالحنا، لنفهم بعضنا، لنفهم بعضنا أكثر، لنفهم طرق تشكلنا بطريقة أفضل. لا أنكر أن هناك الآن هناك فهومات حيوية للمفهوم القومي عندنا نحن الكرد، يعني تسبق أشواط غيرنا. هناك من لدينا يقدم مفهوم الكرد بعيد عن الإثنية، بعيد عن الإثنية بتقسيمها الضيق، بتقسيمها القاسي، بتقسيمها الذي يقسم القصبات والمدن والبشر ويعيد هندسه البشر على اساس دم لا احد فيه يعني له مصلحه في ذلك. المنطق الحيوي ككردي يملكني ان اعرف الخصم الذي امامي الذي الان يحاول ان ينفيني كما الان بحجه انني لا املك حضاره، او بحجه انني لا املك تاريخ، او بحجه انني لا املك سرديه توازي سرديته، او بحجه انه يحتج علي بالقبوريه ويحتج علي هل كان لديك تاريخيا كان لديك ممالك او لم يكن لديك ممالك. المنطق الحيوي يبين زيف كل الادعاءات التي تشير الى ان احدهم اذا خرج مثلا ويقول لي في 1800 انتم كنتم في هذه المنطقه ككرد وبعدها لم يكن لكم وجود. المنطق الحيوي يتكلم عن صيروره حركيه دائمه، عمليه ديناميكيه، الحقوق فيها لا تتشكل في لحظه تاريخيه معينه بل هي قابله حتى والان انا وياك نتكلم مع بعضنا هناك حقوق تنشا.
يعطيني حقي ككوني أملك بوجودي الذاتي المادي المشخص على بقعة أملك فيها الأغلبية، وأنا لا أؤمن بفكرة الأرض التاريخية ولا شيء. أنا أؤمن بفكرة أن وجودي الذاتي المشخص على بقعة أملك فيها الأغلبية يعطيني كافة الحقوق التي تخولها الشرائع وتخولها دون الحاجة لا إلى تاريخ ولا إلى إثبات جغرافي ولا إلى أي شيء آخر. وجودي فقط هو الكافي، كما في كل الديمقراطيات المحترمة الآن في العالم 5 سنوات تصبح فيها مواطنا. يعني لا يستطيع أي إنسان بعدها أن يقول لك ماذا تفعل هنا. المنطق الحيوي يبين الآليات التي ممكن من خلالها أن تفند ادعاءات الآخرين، تبين هوياتهم التي يخلقونها بحجة نفي. الآن هي بالنهاية منظومة جوهر أرسطو. بالكل يتوقع الآن أما هل هذا ينطبق على بعض الكرد؟ نعم، هناك من يقع بمطب أرسطو عندنا أيضا. إذا هل هناك فهم واحد للقومية عبر كل التاريخ؟ هل هناك فهم واحد للقومية؟ إذا اليوم قلنا أن القومية مثلا هي كما قالها رينان أو كما قال فيخت الألماني، هل القومية هي بهذا السيء الحيز الثابت الأبدي الحتمي المطلق ستبقى؟ لا، القومية تعرض لمصالح وصلاحيات، كلما كانت هذه المصالح وصلاحيات أعلى بدون فهمها بشكل ثابت كلما حققت على أرض الواقع ما يرجو منها. الآن هناك من يوجد عند الكرد لا ينظر للقومية بمفهومها الإثني، ينظر للقومية بمفهومها أخوة الشعوب وبمفهومها الثقافي، وهذا أفضل بما لا يقاس عن تجارب 100 سنة. تجارب 100 سنة نعم. نظرة الفكر القومي. المنطق الحيوي اليوم يحكم لي بصوابيتها، يحكم لي بأن حساسية الكردي هو أكبر حساسية من بين كل الشعوب الموجودة في المنطقة، أكثر من العرب، أخوة العرب والكرد والترك والعرب والفرس والترك، لأن يكونوا حامل في لحظة من اللحظات لتفتيت كافة العنصريات الموجودة. الأمر يعول علينا لتفتيت كافة العنصريات الموجودة. أما هلا التوازن الدولي، هل نملك مصالح؟ لا نملك المصالح للأسف، هذا شيء آخر. هناك اعتراف يعني 100% أننا لا نستطيع أن نملك مصالح وازنة. ما نتكلم فيه الآن أخ ريبر ومستر ريبر يعني ممكن 200 سنة. نعم. لدينا حل كافة القضايا الأقليات، لدينا حل. يجب على كافة الأقليات الموجودة في الشرق الأوسط من كرد وعرب وترك وفرس وشركس وأرمن ويهود حتى أن يكون لهم آليات حكم ذاتي، دول لا وطنية ضمن كونفدرالية. يعني لا ليس غريب مثلا أن يكون الإسلام هو الذي يحتويها. الإسلام ليس بمفهومه الإقصائي، هناك 1000 تشكل للإسلام. الإسلام بمعنى علاقة الروح الفردية بين الإنسان والله، وفصل الدولة عن فصل الدين عن الدولة بمؤسسات الدولة وليس عن البشر. هذا الاحتمال وارد وقائم، والجغرافيا كما أثبتت طوال التاريخ يعني ليست ثابتة، يمكن لها أن تتغير، وهو حل إذا أردنا. الآن ما الذي يجعل أنا وأنت وغيرنا نفكر بمفهوم الأنا ومفهوم الطرف الآخر، سرديات الطرف الآخر بوجوده وعدم الاعتراف بوجوده؟ يعني جزء من المشكلة أن التركي يفكر أننا تركي، والفارس يفكر والعربي يفكر أننا عربي، ويمنع علينا أن أفكر بنفسي. أنا اليوم أقدم حل لكل هؤلاء يتعايشوا بطريق يعني للكل ثقافة. على فكرة يعني هذا الكلام الذي أتكلم ليس وهما، طوال التاريخ 1400 سنة كانت هذه المعادلة. هذه هي المعادلة لم تتغير. الكرد حكموا باسم الإسلام، والترك حكموا باسم الإسلام، والمماليك والشركس حكموا باسم الإسلام، كل حكم باسم الإسلام. هوية حضارية، هذا ما ينقصنا الآن. وأنت تفند بعض النقاط الإشكالية التي سألتك عنها. أردت معرفة تاريخ حياة مؤسس هذه الفلسفة الدكتور رائق النقي، لأنه بدأ بهذا المنهج منذ ابتداء من سنة 1967 إبان نكسة هزيمة حزيران. السؤال الذي يطرح نفسه: هل يمكننا اعتبار المنطق الحيوي فلسفة أم مشروع فكري متجدد؟ يعني حقيقة هذا المنطق
بالبداية كان أقرب ما يكون إلى منطق بجناح مدني وبجناح عسكري، حتى حاول أن يغير الأمور على أرض الواقع في سوريا عن جناح طريق عسكري. العسكرة. نعم. هل وكان هل هناك أراد 76 محاولة انقلاب. رائق النقري، نعم. هل أراد تأسيس جناح عسكري، لا ليس جناح أراد، عسكري؟ تأسس جناح عسكري، وكان سيقوم بانقلاب على الرئيس حافظ الأسد، وتم انكشاف التنظيم العسكري وفر الجميع، وحكم يعني اساتذتنا بالجناح العسكري والمدني حكموا قرابه 6 سنوات في سجون النظام السوري. نعم، لم يكن هناك طريق وحيد. الخوف كان كما قال، يعني هناك مقابلات للدكتور رائق النقري، كان هناك خوف من هزيمه وشيكه لسوريا امام اسرائيل، امام زحف اسرائيل. نعم. كانت الامور يعني تنتهي الى ما لا يحمد عقباه، فكان لابد من وجود خطه بديله. يعني فيما بعد تم اثبات، يعني تبين لنا ان هذه الانظمه حينما تقوم الان اعلنها، هو اي نظام يقوم في العالم العربي لا يقوم من تلقاء نفسه، اللي هو يقوم بنتيجه لتوازنات، نتيجه لمعاهدات، نتيجه لناس، لدول وراءهم. فثبت النضال العسكري يعني لا يفيد شيء. فتحولت فيما بعد ب 83 حصل على دكتوراه دولة في من جامعة السوربون. كان من المشرفين عليه مثلا روجيه جارودي، كان المشرف عليه رسالة الدكتوراه في جامعة السوربون في جامعة باريس الثامنة، وحصل عليها فيما بعد دكتور. فيما بعد تحولت لمدرسة فكرية. يعني تبين لنا ان النضال بصيغته التنظيميه الحزبيه وصيغته العسكريه لا يفيد، خاصه بالوضع عندنا يعني في هامية الشرق الاوسط. اما السؤال الثاني مستر ريبر، نعم. يعني الان اذا تتبعنا، ليس فقط المنطق، ليس فقط هو من كامل يعني مع كامل الاحترام لدكتورنا رائق النقري، لكن هناك ايضا الطليعه الحيويه من ساهموا معه ومن حاولوا وضعوا اسس لهذه النظريه التي الان جميعنا نقوم بدراستها ونقوم بفهمها. حاليا الذي ينظر له ابنه ينظر لنظريته، أليس لا كذلك؟ لا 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 لا. هناك أساتذة موجودون، وهناك طبعا من هم الجيل الأول للمنطق الحيوي، أستاذنا محمود اسطنبولي على سبيل المثال، وجه له كل تحية. الجيل الثاني الدكتور حمزة رستناوي مثال، وغيرهم. والجيل الثالث الآن جيلي أنا، جيل الصديق مديان غمو، وجيل الأصدقاء الآخرين. يعني جيل الأول، جيل الثاني، وجيل الثالث تقريبا، نحن 3 أجيال أو 4 أجيال. يعني بعد النكسة 67 تبين للمدرسة أن النكسة حضارية. تسيد الأنماط الأحادية في التفكير، أفكار دينية وأفكار قومية وأفكار اليسارية تحديدا الأحادية، هي اللي كانت سبب. فهي حدوث عملية ذات مناحي اجتماعية سياسية أراد بها يعني النهوض في الواقع عن طريق تفكيك فهم ما الذي يحتاجه الفرد. هل أسس رائق النقري، هل أسس منظومة أشبه بحزب؟ هل هنا له حزب استطاع من بالبداية خلاله نعم. تشكيل جناح عسكري وأراد نعم. الانقلاب؟ من المعروف أن الذين يخلقون الانقلابات غرضهم وغايتهم الوصول إلى السلطة، كما يعني أيضا وصل إليها مظهر. الكثيرون عبر تمام. انقلابات قصيرة. نعم، لذلك من الملفت للانتباه مثلا انه من شروط الامير الحيوي الا يستلم منصب تنفيذي، يعني يمنع الامير ان يكون في راس هرم سلطوي لسبب مهم جدا. عليها ان يؤمن وجود معارضه حيويه ويحميها ضد النظام نفسه. وليس بالضروره كل عسكري عبر التاريخ، وليس بالضروره كل تشكيل عسكري انه حكما ديكتاتوري او حكما. هناك ديكتاتوريات موجوده الان في كوريا الجنوبيه، دكتاتورهم اوصل كوريا الجنوبيه بنتيجه القبض، اوصل كوريا الجنوبيه الى مناحي متقدمه جدا. نعم. ليس بالضروره على العسكر سلبي، هذا الفهم الجوهراني هو الذي كبلنا. ليس بالضروره اسلامي انه حكما يوازي للتخلف كما يدعي البعض. ليس بالضروره كونه قومي انه خلص يعني سيكون نسخه ميشيل عفلة او عطا كامل او غيرهم.
الامر يتعلق بكيفيه معايشته وكيفيه تعبيره عن تحقيقه للحيويه والشروط رفع المنسوب الحيوي نعم. نعم، هذا الذي يعني نركز عليه. يعني نحن لا نحاكم المفردات، نحاكم الآن ما قيمتها، ما هي وظيفتها. أود الآن أن أستمع إلى بعض كي يتبين للمشاهدين الأكارم ما هو الرائق النقري. للأسف لم أجد له سيرة ذاتية على موقع ويكيبيديا، وأيضا لم أجد له إلا بضع فيديوهات على اليوتيوب. أعتقد أن الشخص نعم، هذا الفيديو مهم جدا. يتحدث رائق النقري ومحمد شحرور، هل هذا هو رائق النقري أم أن غيره ينظر له؟ لا، هذا الآن الدكتور الغالي، وهو حقيقة يعني الراحل محمد شحرور. نعم. اختلفنا كثيرا مع منهجه. الراحل ببرهان الاستدلال هو يعني حقيقة لم يكن علميا رحمه الله تعالى، اللي روحي يعني كان إنسان حيوي بكل معنى الكلمة، على الأقل معايير الحياة والعدالة والحرية لم ينتهكها. نعم. أما بالاستدلال فكان مخطئ، يعني بادعائه عدم وجود نستمع إلى ترادف. نستمع الآن إلى مقتطفات من مقابلة قديمة له في سنة 93، لقاء على الهواء مع الدكتور رائق النقري. نعم، بهذه المقابلة يتنبأ بالربيع العربي قبل 25 سنة. لنستمع له الآن. الصوت واضح مستربر؟ أعتقد أن هناك خلل بالصوت موسى. بلانكتي موسى. نعم. السؤال هنا أستاذ أحمد عثمان، هل ما الذي استند عليه دكتور رائق النقري في الحديث عن المنطق الحيوي؟ ما الذي تأثر به، وما الضرورة التي استدعته ليؤسس هذا المنهج؟ يعني كما ولماذا أراد دخول السياسة وإحداث انقلاب عسكري وتأسيس جناح عسكري؟ ما الغاية؟ ألا يخطر ببال الكثيرين إن إنسان يحاول أن يركب على ظهر المنهج الفكري للوصول إلى السلطة وكسب منافع معينة لا أكثر؟ يعني بالبداية أنا أسلفت لك، يمنع على الأمير الحيوي أن يكون يعني يستلم أي منصب تنفيذي أو منصب مسؤول في الدولة، يمنع عليه منعا باتا. يعني عليه أن يضمن حيوية المعارضة ضده. وعني حقيقة يعني مدرسة دمشق المنطق الحيوي في المحصلة كمدرسة فكرية تنظر للكون نظرة، يعني تنظر للكون كله على أنه على قائم على قوانين تشابه فيها كل الكينونات، هي قانون الشكل، الحركة، الاحتوائي، الاحتمالي، النسبي. يعني هذه الخمس كلمات. المنطق الحيوي يقول أن كل كينونة، كل مصلحة، كل دين، كل عقيدة إذا سئل عنها، يعني إذا سئلنا عنها، يا إما تسأل عن سببها التفسيري
أو سببها التكويني، أو تسأل عن قيمها وما تحويه من قيم جمال وحق وخير، وهي بمفهوم الأخلاق. الآن من حيث السبب التفسيري، أي كينونة إذا تشكلت فهي ستتشكل بشكل ولو بدت جوهرا، وما قلت الجوهر فقول منافي للبرهان. والآن اذهب وانظر ماذا يكتشفون في كيف فيزياء الكم، وهي فيزياء الآن يعني علومي. الآن هناك من يقول أننا جماعة فيزياء الكم ينفي فكرة المادة بالأساس ولا يؤمن بها، ويعتبر أن المادة هي عبارة عن طاقة مكثفة، وحسب قانون أينشتاين الكتلة تتحول إلى طاقة، والطاقة تتحول إلى كتلة كما في مسارع الفوتونات، وكما في أيضا الكتلة تتحول لطاقة والطاقة تتحول إلى كتلة. وأيضا لدينا الفهم الجوهراني إذن للأشياء وردها إلى مصدر أحادي سواء كان روحي أو مصدر أحادي سواء كان مادي، إذن لا يكفي. أما ما ننظر إليه فهو طريقة تشكل أي كائن، هو طريقة تشكل، وطريقة التشكل هذه فهو كل هذا كائن، كل كينونة شكل ولو بدا جوهرا، كل كينونة حركة ولو بدا ثابتا نتيجة فرق الجهد المحرك والمتحرك، كل كينونة احتوائي ولو بدا أحاديا أو لو بدا فارغا، وبالتالي كل كينونة احتمالي لنتيجة اتساق مع إرادة الحياة والانفتاح على عدد لا نهائي من الاحتمالات للتشكل ولو بدا حتميا، وكل كينونة نسبي ولو بدا مطلقا. هذه القوانين لا تنطبق على كل شيء في الكون، لا نستطيع من خلالها أن نفهم ما هي المرجعية. ستقول لي ما هي المرجعية التي تستدل بها على أنها هي القانونية؟ المرجعية حكما هي مرجعية البدائل الحيوية الكونية للمصالح المشتركة، لأن في كل كائن صلاحيات بقدر ما هذه الصلاحيات استطعنا أن نرفع من سويتها كل ما أثبتت نفسها. الآن هل هناك بشري في الكون لا يحتاج إلى غذاء، لا يحتاج إلى طبابة، لا يحتاج إلى رفع مناحي الحياة التشكله المختلفة أن يعني يتم توفيرها؟ الكل يخضع لشروط قانونية ويخضع لشروط من حيث وجوده من حيث طبيعتنا كبشر في المحصلة. فالهدف الأساسي في هذا المنطق هو كان الخروج من الأزمة. لم ينظر إلى أزمة 67 أو انتصار 67، هزيمة 67 لم ينظر إليها فقط على أنها هزيمة عسكرية، كانت هزيمة حضارية بكل معنى الكلمة. قبلها 10 قرون كان فيها يعني الاستعمار العصملة والمملوكية بأوجها. في النهاية يعني مرة أخرى أقول لك لنا أيضا أنا ككون أقليات لنا مصلحة بوجود فكر يحتوينا. اليوم على سبيل المثال الماركسية بكل ما حملته من تناقضات ورغم فشلها النظري ظل كثير من الكرد مؤمنين بها للحظة الأخيرة، لأنها الوحيدة التي يعني وعدتهم أن يتحرروا فيها من قبضة الأغلبية ويتحرروا بها ويحصلوا حقوقهم. فماذا ينقصنا حتى نفهم بعضنا، نفهم تشكيلاتنا الاضطرارية، نفهم لماذا أننا لم نختر لا ديننا ولا أعراقنا ولا هوياتنا؟ يلزم منطق. سؤال آخر يفرض نفسه الآن، بما أنك تحدثت عن المنطق الحيوي وعن إيمانك به وعن حالات وظروف تشكلية، ناقشنا سويا كل هذه النقاط، ولكن هل يقارن المنطق الحيوي بالفكر الماركسي؟ الفكر الماركسي كان له تشعبات وكان له منظرين وكان له ما كان له بصم أثره عميقا في كل البشرية. مكان. طبعا أنت تتكلم عن المنطق ثلثي الكرة الأرضية بشكل أو بآخر دانوا بهذا المنطق فترة من الفترات. أنت تتكلم عن المنطق من كان يسمى علم العلوم. هذا المنطق الناس وصلوا فيه للقمر. الاتحاد السوفيتي وصل للقمر، وصل للفضاء قبل الولايات المتحدة الأمريكية. أنت تتكلم عن منطق كان يعني يعم ثلثي مساحة الكرة الأرضية بكل ما فيه من إنجازات، بكل ما فيه من تقدم علمي لم ينظر إليها على أنه تقدم أحادي متدني ليس في كافة المسائل. كان الاتحاد السوفيتي حلم للبشرية بفترة من الفترات. ولكن كنا ننظر دائما للعقيدة الشيوعية أو هي حالة تجعل الإنسان الكردستاني ينعطف عن جرحه الحقيقي وهمه الحقيقي إلى أشياء بعيدة عن واقعه الذي يعاني منه. فمثلا طبعا يعني كثير من الكرد كانوا يذهبون باتجاه الأممية أو باتجاه الإسلاموية ليتجاهلوا جرحهم الحقيقي، وهو أنهم ينبغي والجرح الثاني ما هو
أن ما هو؟ يركزوا دائما على رفع هذه المظلومية التاريخية التي نعانيها ككرد طيب وككردستانيين. جزئت أوطاننا إذا إلى 4 دول. المنطق لا ننكر أن هناك واقع كردي تم بشكل أو بآخر في سيكفيك وظلمنا، نتفق عليه ولا نتفق أنا نتفق أنا وياك أن حتى تقرير المصير لنا، ونتفق أنه يعني يحق لنا حتى أن نؤسس وطن. السؤال الذي يفرض نفسه، هل تتفق وأنصار هذه المدرسة حول قضيتك على سبيل المثال؟ ألا ينحازون باللاشعور الجمعي بواقعهم المتعالي لثقافتهم فيقدمون أنفسهم أولا قبلها، ويصفون مثلا الدكتور رائق النقري أنه عربي وأنه بالنهاية خزينة، أن إرثه الثقافي أو الفكري هو جزء من الثقافة العربية والروح العروبية، فليس لك شيء فيها إلا أن تبدي إعجابك بالفكر لا أكثر. قد يطرقك آخر بهذه الصدمة ذات يوم ويقول لك أنت ككردستاني قد تكون، عفوا على هذه اللفظة، قد تكون متطفل على هذه الفكرة. لا، بالنهاية ليست هوية أحادية. مرة أخرى الفكر اليوم كما قلنا، هل يمكن هناك فكر أحادي قومي أحادي؟ اليوم الكرد ينادون بالأخوة الذاتية، نضحك على بعضنا ما مصر. هناك فكر قومي كردي ينادي بأخوة الشعوب، شئنا أم أبينا أفضل ب100 مرة من الفكر الإثني. هناك فهومات متعددة للقومية، لا جوهر ثابت للقومية، شاء من شاء ولا من أبى. أنا لا أتكلم بمزاجي، ولكن فيما لو تحسسنا وجسسنا نبض، نعم، ما تراثي وتراثك أيضا تراث إسلامي رائق النقري ورحت تسأله عن وضعك ككردستاني على هذه الخارطة المهمشة، أنت بعيد، أنت محرم عليك أن تكون كردستانيا، محرم عليك أن، لذلك الرافع المظلوم يسمى الكرد الرافع، يسميني الحيوي الرافع. هل يرتقي الفكر أنصار الفكر التنويري العربي عن حالة التعالي أو حالة التسيد؟ هل يستطيعوا أن يتجاوزوا هذه الحالة؟ إذا سمحت لي، هل تعتقد أنهم قادرين على تجاوز هذا التسيد أو هذا؟ إذا سمحت لي بالبداية، كرسنا كل عمرنا نحارب الأنماط التفكيرية الأحادية التي تشكلت عند جيراننا. يعني معقول أقبلها على نفسي؟ هل تعتقد أن القومية فكر أحادي حتمي أبدي ثابت مطلق؟ هل تعتقد أن الفكر الانتمائي هل من المشترط فيه أن يكون أحاديا ثابتا؟ هي بالنسبة، أنا أعتقد دائما أن هناك نوعين من القومية. هناك نوعين من القومية، هناك قوميات هجومية وقوميات دفاعية. القومية الدفاعية هي المنشغلة دائما في الدفاع عن نفس كونها قومية مستضعفة. هل يصلح أن يكون ماركسي وكردي؟ هل يصلح أن يكون لا يصلح أن يكون مسلم وكردي؟ أنا أعتقد أن المرء يستطيع أن يكون قوميا يساريا، ولكن أن يكون ماركسيا قوميا، قوميا ربما لا يمكن، لأن الماركسية تنهج نهج الأممية والقومية بكل بساطة عن الجغرافيا المحدودة بحدود. طيب أنت تفترض وجود فهم واحد أحادي حتمي لليسار، وهذا غلط. هناك فهومات تتعدد بتعدد الكون، منها ما هو حيوي، منها ما هو أقل حيوية. ما الذي سيحكم كونه حيوي وغير حيوي؟ نعم. هل تحسن من معايشتك؟ نسبة للواقع السوري كان هناك 3 أحزاب شيوعية. كان الحزب الشيوعي الذي يترأسه خالد بكتاش ينضم إليه الكثير من الكرد، كون رئيسه كردي. نعم. بشكل أو بآخر أحزاب سلطة تتكلم مع والحزب الآخر أيضا كان يذهب إليه الشيوعيون، لأن أمينه العام يوسف فيصل عروبي، وكان العروبيون يلتجون إليه هناك. يعني كانوا يمارسون نوع من التقية السياسية، لم تكن على أرض الواقع قوميتهم، ولكن بصبغة أممية. أنا لم أقل أن هذه معايشة سليمة. كما أنا يفرض علي أن أهاجم ما تكلم به ميشيل عفلق العربي، أنا علي أن أنبه إلى تشكل ميشيل عفلق الكردي. أنا أعتقد أنه مبكر الحديث عن ميشيل عفلق الكردي، لأن الكردي لم يرتقي بعد، لا يا أخي، لم يحصل على هذه الكينونة التي تسمح له بأن ينطلق في داخله
بعبع التنمر أو بعبع التسيد. هذا البعبع اتمنى لا لكن ينهض على ارض الواقع إلا هل حين تعتقد ان حصول الكرد الفئة أو الحالة العرقية إلى سؤال حالة دولة أو هل حالة. نعم. تعتقد ان الكرد يعني معصومون عن منظومه جوهران الاسطى؟ مره اخرى هذا الفهم الجوهراني هو الذي اودى بنا. من هو معصوم؟ ما الذي فقد فيه البوذيون من سماحه بوذا وافكار بوذا ليفعل بعضهم ما فعله بالروهينجا؟ لا احد معصوم عن جوهر ارسطو. بس قلت انا معصوم تكلمت عن منظومه احاديه حتميه ثابته مطلقه ابديه، وهذا كلام مخالف. صحيح. اما نعم. هل ردات فعل؟ نعم، لحد الان ردات فعل لا ترقى لان تكون على مستوى، خاصه في ظل الان حتى تنتبه مستربا. نعم. عفرين تحت الاحتلال، هناك سلم من الحسالة المرتزقة باسم العروبة وباسم الثورة وباسم القومية وباسم الدين احتلوا بلدي. يعني من غير المنطقي اولا انا اعتبر ان او تعميم انها هذا يشمل كل العرب، هذا كلام غير منطقي، مرفوض عقلا بالطبع. وواقعا وادبا. بالطبع. هل هم نحن جزء من لا الثوره؟ يعني نحن نحذر من الوقوع في شرك التعميم، فخ تعميم. نعم لكنني أؤمن أيضا بوجود بهذا التأثير التاريخي طبعا للسلطات هم ايضا يعتقدون انهم، القمعية المتعاقبة، تأثيرها على الشعوب الرازحة تحت لاحظ حكمها. ما هم هذا ايضا التأثير نسميه بثقافة السلطة. ثقافة السلطة موجودة بشكل كبير لدى شعوبنا لدى كل من يملك السلطه، نتيجة تداول الحكم القمعي على هذه المجتمعات. هذه لدى كل المجتمعات من يملك أيضا السلطه. تشربت هذه روح السلطة. فمثلا المجتمعات العربية تملك عدة كيانات. هذا الشيء يجعل ثقافتها تنحو لمحاباة السلطة بدلا من معارضتها. هل كانت على ارض الواقع هي سلطاتهم؟ المرة الأخرى اليوم نسأل هل كان كل شيء موجود في سوريا للسوريين أم كان للثلة لنظام مافيوي؟ بغض النظر عن هذه الحالة، يا لكن كان حلم كل واحد موجود في أنا سوريا أتحدث أن عن يحصل على فيزا ويهرب. ثقافة السلطة. طيب ثقافة السلطة لا الكل يستفيد منها. تتجاوز أن تستفيد منها أو لا تستفيد. مثلا أحسنت بس ما وصلت. هناك فصيل طيب بس ليست كبير، حكر فصيل على شعبي قومية ودون كبير أخرى. يؤمن بمفهوم المستبد العادل، إيمانا طيب منه بأن عمر بن الخطاب كان مثالا عن المستبد العادل. مرة أخرى ما هي معاني يؤمنون الاستبداد بهذه اليوم الذي الحالة. تكلمنا؟ هل تعتقد أن أتاتورك حينما فرض العلمانية أو بورقيبة حينما فرض العلمانية في تونس، هل تعتقد أنه ببوس الشوارب يعني فرضها؟ هل تعتقد أنه فرضها هيك يعني بتقبل الآخر؟ ألم يكمع؟ ألم يرتكب؟ أنا ما أريد أن أقوله أن هناك أرضية شعبية أو حاضنة شعبية للقائد المطلق. طبعا بلا أدنى شك أنا أتفق معك. شخصنة السلطة بمعنى تماما. مراحل، على فكرة هي موجودة عند كل الشعوب. لأن الشعوب أو الشعوب العربية دون تعميم دون دخول، لكن غالبيتها تحبذ فكرة أن تتبع شخصا، تتبع طب هذا قائدا السؤال، مفكرا هل من الضرورة ملهما هذا القائد مقتدرا وأيضا في أفضل الحالات ديكتاتورا أيضا. حكما؟ إذا نتكلم بمعنى الدكتاتورية علينا أن نعرض معايير دكتاتورية. ما تقصد بالدكتاتورية؟ يعني حينما مثلا يكون أنا أمامي تنظيمات إرهابية متطرفة جابهتها، هل أنا دكتاتوري؟ الآن الإدارة لا تتطلب تركيز السلطة؟ نعترف يا مستر، ما نحتاجه هو النظام، لكن في حالة البنى الفكرية التي لدينا لا يوجد أنظمة. الآن هل تأثير بورقيبة على تونس كان تأثير سلبي بالضرورة؟ هل تأثير أتاتورك يا أخي الآن يعني أنا ككردي أتكلم هذا الكلام، تأثير أتاتورك على تركيا كان سلبي بالضرورة؟ لا يا مستر. تأثير يعني دكتاتور كوريا الشمالية العسكري قام بالانقلاب كان تأثير سلبي بالضرورة. أستطيع كاترين روسيا القيصرية
الأمر لا يحكم كل بكونه الأمثلة دكتاتور غير التي دكتاتور. ذكرتها يعني يشينها التاريخ بكونها بوصفهم عدا عن كونهم قد يكونون أبطالا في نظر نعم، في نظر شعوبهم، في نظر الشعوب التي تعشق أو السبب. التي تمجد نظرية الدكتاتور العادل، لا مش لكنهم الدكتاتور. إجمالا كان لهم مواضع مشينة معتمة في التاريخ، ما هي كانوا قمعيين بلا حدود. هل تعتقد كان سأتكلم عن جزء يعني مرضي أتاتورك عنه. مثلا، أتاتورك كان طبعا طاغية علمانيا، ربما طبعا نقل تركيا من الحالة الإسلاموية العثمانية إلى الحالة العلمانية، إلى أنه لم ضرب حقوق الكرد يتخلى بالأساس. أنا عن أقول هذا لك الهاجس العنصراني الطوراني وليس الذي كذلك، خلق حتى فيما اضطهد. بعد أتاتورك مشكلات وأزمات متلاحقة ما يتزال الأتراك قبل غير الأتراك يعانون منها. يعني لو كان فقط ما قام به ببناء تأسيس الدولة لم يكن بمنحى قومي، كنت أتوقع لك أن تركيا بمنحى آخر. كانت هناك حل المشكلة الكردية من زمان بتركيا لو لم يكن فرض منحى قومي بفترته، وربما كان معذورا يعني بفترة الدول القومية التي تتأسس. تخيل أن لا تكن تركيا اسمها تركيا. سنعود الآن. تخيل. الموضوع هنا موضوع طويل وشائك، سنعود إلى جوهر المقال فقط ومناقشته على إرث هنا. السلطة إذا سمحت لي حتى نعم. الآن لكي ننتبه لماذا لم تدفع تونس أثمان ما دفعناها. تونس لم تدفع أثمان ما دفعنا. نحن نتكلم عن مؤسسات دولة. صح كان ديكتاتورا بمفهوم الغربي، لكن هذا الديكتاتور مفهومك حيوي. قدم، أعطى، لم يأتي كان له صاحب مشروع، لم يأتي ويجمع فلوس ويضعها في جيبه. لم يكن كذلك. بورقيبة أعظم، أنا برأيي أنا كأحمد عثمان أتكلم وأنا مسؤول عن كلامي، أعظم قائد من 100 سنة في العالم العربي كان الحبيب بورقيبة. الكلام أتكلم وأنا بكل قواي العقلية. انظر حبيب بورقيبة، انظر إلى الإمارات الشيخ زايد وما حققه من نهضة للصحراء رحمه الله تعالى. هؤلاء نماذج يعني نحترمها. نعم. الآن لا أقصد فيها فكرة أنه مغالطة النفاق أو أنا أتقرب. بورقيبة بفترة من الفترات يعني على قيل عنه الحمل الجمالي وكان رئيس نقابة الشغل، على تلفزيون ناظره واعتذر له امام الشعب، ذاك اللي نقول عليه دكتاتور. وفيما بعد يعني اصدر عفو واعتذر له امام الملايين. المتنور شئنا ام ابينا من سيفرض السلطه اكيد من يريد ان يحقق فعل السلطه يجب ان يكون لديه ادوات يعني يفرض نفسه. اذا لم يفرض نفسه سيعملوا عليه انقلاب ثاني. العسكر باي يعملوا عليه انقلاب وانتهى. يعني ما الذي نحتاج اليه؟ نحن في النهايه ما الذي نحتاج اليه؟ نحتاج ان تكون معايشاتنا للحياه والعداله والحريه على اتم وجه. الحريه ليس بمعنى صفه الاراده الانسانيه، التحرر من قصور، التحرر من كل ما يعيقني. اذا جعت، اذا مرضت، اذا ان يوفر لي اتم كل ما احتاجه لاحيا كبشري بصفتي بشكلي الانساني. كما ان حريه الزهره يتوفر لها التربه الخصبه. الان انظر هذه هي ما اودى بنا. يعني حريه، ديمقراطيه، ديكتاتوريه، كل يتكلم بها من دون معيار. طبعا كل شخص لابد ان يفهمها على يقول مزاجه رايه تبعا معايشاته وخبرته. للافكار او التي توارثها او نعم التي قراها هنا وهناك. ففي نعم بس عهد فقط. بورقيبه مثلا حدث خلاف بين الحكومه ونقابه العمال، سقط على اثر ذلك الخلاف مئات القتلى. نعم لا ننكر انه قد في يكون سنة هناك. 3 يناير 1984 حدثت انتفاضة الخبز التي سقط خلالها الضحايا بالمئات. شهدت صراعات نعم دموية حادة بين المواطنين ورجال الأمن بسبب زيادة في سعر الخبز، نعم واستخدمت فيها القوة ضد المتظاهرين. من ثم بعد فترة حكم بورقيبة جاء زين العابدين بن علي، وكما تعلم فإن بداية الربيع العربي كانت بتونس. بإسقاط زين العابدين بن علي. إذا الموضوع كله السلطة كما قيل مفسدة، إلا أنه
ليس في هذا وفق يا رأيي لا يوجد موسى، في العالم العربي بعد أي حاكم وصل عن لا طريق نتكلم، لا يوجد في وإنما الكل، ليس وصل فقط في العالم العربي. عن طريق الانقلابات وبالقوة. الآن هذا ليس لا يوجد. موضوعنا اليوم. استطردنا كثيرا، نود العودة إلى فكر رائق النقري، و حيث قال هنا معيار عامة الناس، هل هو معيار ثابت في كل مجتمع؟ هل يتحدد بأكثرية عامة الناس؟ وهل يفترض كونهم على صواب أصلا، خاصة أن المنطق الحيوي يقر بالحركة ويرفض الثبات ويقر بالنسبية؟ من الانتقادات التي واجهتها وما هو حقيقة موقف المنطق الحيوي من بعض القضايا الإشكالية الحقوقية في العالم كتشريح إباحة قتل؟ المثلية، قتل الرحيم، الإجهاض. نعم. هل تحدث الرائق النقري حول هذه المواضيع، أم نعم. أنها نعم. أسئلة خاصة بك أنت سألتها؟ هي أسئلة وجهتها للدكتور المؤسس. بالنهاية كما قلت لك، هناك سبب تفسيري، شكل حركة احتوائي، احتمال نسبي، سبب تكويني لأي مصلحة، حصيلة تفاعل 8 أبعاد ثابتة بأي مجتمع، في زمن أرض سكان، علم عمل، عقيدة، إدارة، قيادة. وهذه الأبعاد لا تفهم على أنها أبعاد مفارقة ثابتة حتمية أبدية، إنما هي أبعاد تتحول أبعاد أخرى يعني بعد العمل يتحول، بعد العلم يتحول، البعد الزمني يتحول ويؤثر فيه، تؤثر وتتأثر. وهناك قيمته كما قلنا الآن. الدكتاتور حينما نقول مثلا على ما فعل واحد، هل هذا الفعل ما هو قيمته؟ هل هو اضطرار؟ هل أنت مضطر لتحافظ على بلدك مستقر آمن؟ هل أنت مضطر لتخمد هذا المظاهرات، بحيث لو كان أحد آخر من عامة الناس كان في مكانك كان سيفعل في نفس فعلك؟ هل هو استحسان؟ هل هو استهجان؟ ما هو ركن ثوري؟ الآن أنت بمجتمع المعايشات فيه متدنية وتريد أن تغير. المنطق الحيوي يقول لك نعم غير، لكن بشرط الكلفة أقل من العائد، ومعايير الحياة وعدالة الحرية يقول لك ترتيبا. يعني هناك ناس محكومون بالمؤبدات، والحرية والعدالة عندهم منتهكة. هل تنتحر؟ الحياة أهم من كل شيء. المنطق الحيوي يقول لك لا، الحياة هي المقدسة. نظرة الشعراء ونظرة الرومانسيين دعك منها. في نهاية الحوار لا يسعني إلا أن أشكرك على هذا الحوار وهذه الاستجابة الإيجابية الجميلة. شكرا لك والسادة المشاهدين، وأتمنى أن أتمنى لك المزيد من التوفيق والتجديد بهذا الفكر. يعني في النهاية كل ما هنالك موسى، نتمنى أيضا لنا ككرد أن يكون لنا بين الأمم جميعها صدارة في كل شيء. صدارة في تعليمهم نفي منظومة الجوهر الأرسطي، صدارة في تعليمهم على ما هو الأصلح لنا لكي نعيش جميعا. وفي النهاية كلياتنا كما يعني يقول المنطق الحيوي أشكال، نتفق على أننا أشكال ونختلف في سياقات طريقة التشكل فقط. وبهذا الأمل وهذا التفاؤل نختم حلقتنا هذا. كل الشكر لمتابعينا ولضيفنا الباحث أحمد شكري عثمان. وإلى حلقة قادمة نلتقيكم على الحب. تحية معرفية ودمتم بخير. تحياتي لكل المعرفيين والمعرفيات. اليوم ألتقيكم مع الكاتب المغربي المعرفي عبد العالي العبدلي، وهو باحث في القضايا الاجتماعية والإنسانية، حاصل على إجازتين، الأولى في الدراسات الأساسية تخصص علم الاجتماع، والثانية المهنية تخصص علم النفس والتعلم. عضو في جمعية سهام المرأة والطفل. من أهم المقالات التي كتبها الماركسية اللينينية المغربية: علاقة الإعلام بالنفاق الاجتماعي، علاقة المغاربة بالدين، لماذا المرأة والمرأة القروية بالخصوص، جريمة القتل بالمغرب. المقالات لديه عدد من المقالات المنشورة على المواقع الإلكترونية كموقع جيو استراتيجي للدراسات، كما أنه يكتب في الشأن الأدبي، وأسلوبه أسلوب
أقرب إلى الثورية أو الواقعية الاشتراكية منها إلى اتجاهات أخرى. أهلا وسهلا بك صديقي. أهلا وسهلا بالسيد روبير هابون. أنا سعيد بلقائك اليوم في هذا الصالون المعرفي لإلقاء محاضرة حول الماركسية اللينينية المغربية كمدخل لقراءة الواقع المجتمع المغربي، كما يمكن قراءته من ناحية السوسيو الاقتصادية التي يتميز بها هذا المجتمع، وكمدخل كذلك لقراءة الحركة الشيوعية المغربية التي كانت كتجربة ربما تكون تجربة فاشلة تمت انهيارها مع انهيار المد الثوري داخل هذا المجتمع. اليوم نلتقيكم بالنقاش حول مقالتي التي كتبتها منذ تقريبا شهر. منذ تقريبا شهر تحت عنوان الماركسية المغربية. أولا أستاذ عبد العالي ماذا العبدلي، قبل أن نشرع في الدخول لهذا المقال، أود اليوم أن نعقب على المقال نقطة سيكون ذلك ناجعا، إذ أن جو المحاضرة قد يكون عن طريق هذا البرنامج الذي نتحاور من خلاله قد يكون رتيبا، لهذا فحين نسأل أسئلة سيكون أجمل وأفضل بالنسبة لك الإجابة عليها بكل أريحية. طبعا الماركسية اللينينية المغربية، نحن لا نعلم هل هناك حركة ماركسية في المغرب، هل نشطت وأين، وما هي حقبة بدء الحراك ولماذا ضعف. قبل أن نشرع في دخول المقال بصورة أكثر توسعا، أرجو منك الإجابة حول هذه النقطة. هل هناك حركة ماركسية، هل كانت هناك حركة ماركسية لينينية مغربية، أم أنه مطلب تنظيمي وجماهيري ربما؟ لأننا لا نجد حاليا أي بوادر أو أي علامات عن ترسخ هذا النضال أو هذا التنظيم على الأرض الواقع، خاصة نجد أن المغرب بعيدة عن هذا التوجه. هل استفدت قليلا في الحديث حول هذه النقطة؟ الشكر موصول إليك على طرح هذا السؤال الجيد القيم. ربما الحركة الشيوعية العالمية قد أثبتت وجودها داخل مجموعة من المجتمعات، من بينها المجتمع المغربي. منذ بداية الحركة الوطنية العربية تأثرت هذه الحركة بالفكر الماركسي اللينيني بالخصوص لقراءة الوقائع وقراءة الأحداث. هناك كان حزب أطلق على نفسه الحزب الشيوعي المغربي، نداء للتحرر، نداء للانعتاق. لكن الآن لا نتحدث عن حركة شيوعية مغربية، أو ربما كانت تجربة استفاد منها المناضلين والمناضلات المغاربة
بحكم المرحلة الاستعمارية التي تعرض إليها المجتمع المغربي. كذلك الحركة الشيوعية المغربية منذ 1948 مع النكبة الفلسطينية تم تأسيس أول خلية ماركسية لينينية كانت تنادي بالتحرر والانعتاق. كذلك النظام المغربي حاول إجهاض هذه الحركة بشتى الأنواع. حتى الأحزاب أو الحزب الشيوعي تم إقصاؤه، لكن تم تأسيس خلايا ماركسية لينينية سنة 1971 سنة 1972 في أوساط الجماهير الطلابية التي كانت تناضل داخل الأسوار الجامعية متشبثة بالفكر الماركسي اللينيني لتنظيم خلايا والنضال خارج الشارع. على هذا الأساس كانت مقالتي تسرد وقائع وأحداث التي مرت منها الحركة الماركسية اللينينية، الذي أعتبرها أنا شخصيا تجربة فاشلة في المجتمع المغربي، بحيث كانت حركة جنينية، حركة بسيطة جدا لا تطمح للتغيير الجذري، وإنما كانت تنادي بمطالب اجتماعية مثل العدالة، مثل الديمقراطية، مثل مطالب أخرى اقتصادية، بحكم الأزمة التي كان يعيشها المجتمع المغربي نتيجة الاستعمار الفرنسي والاستعمار الإسباني، نتيجة القرارات التي كان المغرب أو النظام السياسي المغربي يصدرها في حق هؤلاء أبناء الشعب المغربي. بالخصوص نتذكر حركة 23 مارس 1965 الانتفاضة الشعبية التي أعطت طريق لهذا الفكر ولهذه الحركة للاستمرار وللتأسيس. أو قلت أول خلية كانت تسمى تحت هذا الاسم، تسمى 23 مارس، وتم تأسيس خلايا أخرى إلى الأمام، تيار نخدم الشعب، ومن بعدها تم تأسيس تنظيم سياسي داخل الجامعة أطلق على نفسه النهج الديمقراطي القاعدي. وهذا كله نتيجة الأزمة التي كان يعيشها المجتمع المغربي ولا زالت حد الآن، لأن المغرب لم يتغير كما ينظره البعض أنه مغرب التطور أو مغرب الديمقراطية وإلى غير ذلك من المفاهيم والشعارات الرنانة التي يروج لها البعض، حيث أن المغرب حتى الاستعمار كان استعمار هادئ، بحيث المستعمر حاول
استخدام ما يسمى بسياسة التهدئة، السياسة التي لم يستخدمها في أي دولة من الدول التي استعمرته هذه الدول. وأقرب دولة لي دولة الجزائر التي أدخل إليها المستعمر بطريقة العنف وبطريقة ما هو عسكري، لكن المغرب ليس كذلك. من جانب آخر، ولنتحدث عن هذه الحركة. في البدء كانت حركة ثورية، حركة تطمح إلى التغيير الجذري، حركة تنادي بمطالب كبرى وترفع شعار الشعب يريد إسقاط النظام، وإلى غير ذلك من الشعارات التي كونها المناضلين وفق هذا الفكر. وفق هذا الفكر أظن الفكرة وهذا التوسع وهذا الاستطراد كان كافي في البداية. الآن أريد أن أنتقل إلى سؤال آخر وهو من صلب مقالك. أنت تقول هنا لقد تدهور الخطير لوضعية الفلاحين الصغار والمتوسطين، فقد هلل الفلاحون الاستقلال 1956 وعمت الفرحة كل قرى البادية، وظن الجميع أن المسؤولين الجدد سيسترجعون الأراضي الجماعية التي استحوذ عليها المعمرون تعسفا لتسليمها إلى أصحابها الشرعيين. ماذا تعني من هذه النقطة؟ حبذا لو تتحدث عن حقبة 1956، ما الذي جرى فيها؟ وهل نضال الحركة الشيوعية المغربية بدأ في تلك الفترة بالتحديد؟ نتذكر في سنة 1956، السنة التي أعلن عليه المستعمر بالاستقلال المغرب، وهو نعتبره كماركسي لينينيين استقلال شكلي، باعتباره استقلال غير استقلال كامل، وإنما كما يقول أحد الكتاب المغاربة خرج الاستعمار من الباب ودخل من النافذة. نعم. نرجع لسنة 1955 بالخصوص 30 غشت. هنا وقع المغرب معاهدة ما يسمى بمعاهدة إكسليبان. هذه المعاهدة التي حاول المستعمر الربط المغرب على المستوى الاقتصادي، على المستوى السياسي، وعلى المستوى الثقافي، وعلى جميع المستويات الحياة الاجتماعية للسيطرة على المجتمع المغربي. وبحكم النظام السياسي تربى في أحضان المستعمر. لكن من جانب الحركة الشيوعية في تلك المرحلة كانت حركة جنينية، حركة بحكم بعض المفكرين كانوا استكملوا دراستهم في المجتمعات الأوروبية، تعرفوا أو درسوا هذا الفكر وتعرفوا على شيوعيين ومفكرين لانتقال هذه الفكرة للمجتمع المغربي. كما قلت، الحزب الشيوعي المغربي الذي تأسس سنة 1940 على ما أظن هذا التاريخ لم يدوم سنتين، وانشق منه ما يسمى بالحزب الاتحاد الاشتراكي، ومن بعد كذلك انشق منه حزب آخر يسمى بحزب الاتحاد العمال، على ما أظن. الفكرة الفلاحين هم أكبر الفئات الاجتماعية التي تضررت من الاستعمار
لسوا قلت الاستعمار الفرنسي بحكم المجتمع المغربي كان مستعمر من طرف فرنسا، وكان مستعمر من طرف إسبانيا. هذه الدول كانت تقسم المغرب. هناك مناطق الشمال التي كانت فيها متواجدة إسبانيا، والمناطق الجنوب الشرقي والجنوب الغربي كانت فيه فرنسا. الآن الذي أريد توضيحه من خلال السؤال التي طرحته، الفلاحين بحيث كان المستعمر يستغل الأراضي، هذه الأراضي الفلاحين الصغار، ويستغل الفلاحين بذاتهم لخدمة هذه الأراضي والحصول على المنتوجات وتصديرها للمجتمع الفرنسي. كما نقول أن الاستقلال المغرب لم يكن نتاج نضالات الشعب المغربي فقط، وإنما هو استقلال كما أقول استقلال شكلي، استقلال مدروس. في هذه المرحلة تمت إشاعات نفي ملك محمد الخامس في تلك المرحلة، لكن في نظر الثوريين لم ينفى، وإنما أخذته فرنسا للمتروبول، واتفقوا حول ماذا يفعلون بالمجتمع المغربي. من ثم تم توقيع معاهدات إكس لبان ورجوع الملك للمغرب والإعلان عن الاستقلال. لكن الشعب المغربي لم يتوقف عن النضال، لم يتوقف عن الفعل. أستاذ عبد والحركة. هنا يأتي السؤال الذي أنت أشرت إليه بعد شرح مستفيض. ماذا تبقى من هذا الفكر الماركسي لينيني غير الشعارات وغير التوهان داخل الحالة النظرية؟ أين هي الحركة الشيوعية في هذا المد الإسلاموي الذي راح يحرق الأخضر واليابس، والذي حال ثورات الربيع العربي إلى سواد؟ أين هو الحراك العلماني؟ ولا أعني هنا الحراك الماركسي لينيني فقط، وإنما أتحدث عن العلمانية التي هي في حال التهديد في كافة دول العالم العربي إن صح التعبير. هل تعتقد أن هناك حاضنة شعبية للحراك العلماني المدني الديمقراطي في المغرب، أم أن المد الإسلامي جاء وتأصل نتيجة وجود حاضنة شعبية في المغرب؟ حبذا لو أجزت في الإجابة واقتضبت سوف نبدأ منذ سنة 1971 سنة 1972 المرحلة التي تم اعتقال مجموعة من المناضلين الثوريين الذين كانوا ينتمون لمنظمة 23 مارس ومنظمة إلى الأمام. لكن النظام السياسي لم ينجح في ضرب هذا المد الثوري، وبقي في داخل أسوار الجامعة يحملوه مناضلين. تم تأسيس تنظيم سياسي داخل الجامعة يسمى بالنهج الديمقراطي القاعدي، وبدأوا بالفعل
بدأوا يصنعون كوادر ثورية تخرج للشارع لتحاول تأسيس الحزب الثوري، الوسيلة الذي يؤمنون بها الثوريون للتغيير المجتمع. لكن النظام السياسي حاول تمرير ورقة لضرب هذا الفكر، ما يسمى بالورقة المتأسلمون، أو ما يسمى داخل الأسوار الجامعة الإخوان المسلمين، لمواجهة الفكر الإلحادي، باعتبار الماركسية اللينينية كانت فكر بنظر النظام السياسي فكر إلحادي. على هذا الأساس تم دخول رجال الدين بدأوا بمواجهات عسكرية بالسلاح لضرب المناضلين الذي ذهبوا على إثرها شاهدين، معطي بومليل وأيجيد بن عيسى، في المرحلة التسعينات. لكن في العلاقة الماركسية أو الحركة الشيوعية المغربية بالربيع العربي، هناك كانوا تقيحات فكرية تنطلق من المنطلقات ماركسية لينينية، لكن هي في الأصل تخدم أجندات ومصالح النظام السياسي السائد، بحيث أن النظام السياسي لم يستطيع ضرب هذا الفكر، لا من ناحية استخدام المتأسلمين، لا من ناحية استخدام الحركة الشوفينية في المغرب، لأن حتى الحركة الشوفينية استخدمها النظام لضرب هذه الفكر، وذهبوا شاهدين كذلك من خلال هذه المواجهات، عبد الرحيم الحسناوي ومصطفى الساسيوي. بخصوص سنة 2012 أو ما يسمى ب20 فبراير المجتمع المغربي، خرج الشعب بكامله للانتفاض وللرفض هذا الواقع المرير. لكن المغرب مباشرة خرج بدستور جديد لإطفاء هذا النار، مثلا هذه النار. الشعب كذلك ركبت عليه تنظيمات سياسية اعتبرت نفسها ماركسية لينينية، لكن هي ليس علاقة لها بهذا الفكر، ليس لها علاقة بالواقع المجتمع المغربي، بحيث أنه الأكثرية كانوا ينتمون لأحزاب سياسية، كانوا يخدمون أجندات النظام السائد. حتى الآن لا زالت هذه الأشياء، والشيء الذي يتوضح كثيرا من خلال التنظيم الذي قلت لك عنه، التنظيم النهج الديمقراطي القاعدي، الذي ظهرت من داخله تنظيمات أخرى، ظهرت من خلال تنظيمات أخرى تنطلق من أستاذ عبد العال، أود هنا سؤالك: هل الحراك الشيوعي المغاربي كان حراكا سياسيا أم أنه تمخض عنه حراك عسكري، جناح عسكري؟ الحركة الشيوعية في المجتمع المغربي كانت حركة سياسية بامتياز، ولكن لم تدوم كثيرا. كيف كان ردة فعل الحكومة المغربية لها؟ هل تعاملت معها بعنف أم كانت تهادنها بين فترة وأخرى؟ هناك التنظيم الأول، التنظيم الماركسي اللينيني الأول، كان يعمل بسرية، كان يحاول تأسيس حزب ثوري للقيام بالثورة
الوطنية. أنت تعني أن الحزب كقن الشيوعي المغربي ليومنا الراهن هو حزب محظور في المغرب، يعملون بالسرية في المغرب؟ كان يعمل بالسرية، لكن النظام السياسي لم يترك له الفرصة، اعتقل الجميع. هناك ما يسمى بالمجموعات، دامت 139 المجموعة الأولى التي اعتقلت 139 مناضلا، من بعدها كانت اعتقال 66 مناضلا، وهكذا. لكن كما قلت أجهضت الحركة تماما سنة 1972. أجهضت الحركة الماركسية اللينينية من داخل الشارع المغربي، لكن بقي بحكم الطلاب يطلعون مثلا على هذا الفكر، تم إعادة تأسيس هذا الفكر داخل الجامعة. وكما تعرض هذا الفكر إلى تشويه لسوا من طرف النظام، لسوا من طرف المناضلين نفسهم، بحيث أن النظام استخدم الماركسية بحد ذاتها لتشويه الماركسية المغربية. مثلا هناك ما يسمى بالتنظيم التروتسكاوي، ينتمون أو ينطلقون من الفكر التروتسكي. وكذلك هناك ما يسمى بالتنظيم الماوي الذي ينطلقون من الفكر ماو. بهذه الاختلافات الفكرية والتيارات المتعددة تم إجهاض هذا الفكر تماما. الآن نتحدث عن المرحلة، الآن لم يتبقى من الفكر الماركسي اللينيني إلا شعارات رنانة، شعارات يرفعها مناضلين وليس هم بمناضلين، لأن الآن أي تنظيم أو أي حزب يدعي أنه حزب ثوري يرفع هذه الشعارات، لكن في الواقع يرضخ لقرارات النظام السياسي، يخدم أجندته، يخدم برامجه، يستخدم سياسة التهدئة لضرب هذا الفكر بالأساس. والواقع المجتمع المغربي يبين ذلك، لأن الصورة الذي يعطيها المغرب للعالم تبدو أنها صورة جميلة، تبدو أن المغرب متقدم، لا سوى من الناحية الاقتصادية، لا سوى من الناحية السياسية، لا سوى من ناحية الفكر والمعرفة. لكن في الواقع هو مجتمع يعج بالظواهر، يعج بالمعضلات الاجتماعية. نجد أسر تعيش الويلات والمعاناة. نجد أكثرية الأفراد ينامون في الشوارع، حيث أن النظام السياسي المغربي هو تربى في أحضان الاستعمار، تربى في أحضان المستعمر، ولم تكن له استقلالية، بحيث أن في المغرب الحاكم، كما يقول الحاكم، هو محكوم من طرف فرنسا. أي قرار حتى حاليا هناك ما يسمى بالأساسدة أو الحركة الأساسدة المتعاقدين، حيث استخدم المغرب نظام التعاقد في التوظيف. وهؤلاء الأساسدة أسسوا تنسيقية، أطلقوا على نفسهم تنسيقيات الأساسدة الذي فرض عليهم التعاقد،
لكن هي حركة لم تثبت وجودها في أرض الواقع، وإنما هي حركة تتبنى فكر النظام، فكر إصلاحي، فكر طوباوي بهذا الأساس. لأن المغرب لم أراه أنه مغرب تطور، مغرب تقدم، مغرب كما يصفه هو على نفسه. نعم. وتبقى مقالتي أستاذ عبد العال، سؤال آخر يطرح نفسه. ما هي التيارات الحاكمة في المغرب والتي لها تأثير وهيمنة على المغرب ما قبل حقبة الربيع العربي؟ هناك نظام أو تيار واحد وأوحد الذي حكم المغرب قبل الاستقلال الشكلي وبعد الاستقلال الشكلي، هو النظام الحاكم. لأن المغرب ملكي، ليس الأحزاب. هناك كانت انقلابات من طرف الجنرالات العسكرية التي كانت في النظام العسكري للمؤسسات، لكن يبقى الفكر الاستعماري هو الحاكم الوحيد. ما الفارق؟ هل هناك فارق بين نظام الملك الأب والابن من ناحية الحريات؟ هل هناك فارق حقيقي بين تلك الفترتين، أم أنها بالمحصلة النظام الملكي ما يزال نظاما ديكتاتوريا توريثيا يفرض نفسه على جميع شرائح المجتمع المغربي؟ هناك الحكم الملكي هو حكم موروث. نعم، نحن نعلم أنه حكم توارثي، ولكن هل هناك فارق بين الملك الأب والملك الابن الذي تسلم العرش بعد أبيه؟ لقد سمعنا كثيرا من بعض المغاربة أن فترة حكم الأب كانت تتجسد بالمزيد من القمع، المزيد من التنكيل بالمعارضين المعتقلين، لكن فترة حكم الابن هي مختلفة وأفضل من الأب. هل هذا صحيح يعني؟ وعلى أي أساس يمكن أن يستند ذلك على؟ قول صحيح، لكن نعم. الجوهر يبقى نظام ديكتاتوري. نعم. في المرحلة الأب كان يتعامل بما هو عسكري، في نشر الرعب، نشر الخوف وسط الشعب المغربي. لكن في مرحلة الابن حاول استخدام سياسة جديدة، وهي سياسة مملاة من طرف المستعمر بحكم التطورات، بحكم التطور الواعي للشعب المغربي، بحكم تطور المؤسسات، بحكم إنتاج دستور جديد وهو دستور على الأوراق. لكن تبقى مرحلة الأب ومرحلة الابن نفس المرحلة في الجوهر، لأن يبقى نظاما ديكتاتوريا مستبد الشعب المغربي. لم يتغير الواقع، حيث أن الواقع واقع مرحلة الأب هو الواقع مرحلة الابن، هو الواقع الذي لا زال نعيشه حتى الآن. نعم. أود سؤالك أيضا حول جبهة البوليساريو. ما هي هذه الجبهة؟ ما حقيقتها؟ وهل لها تأثير في كافة بلدان ما يسمى المغرب العربي، أم أن تأثيرها ضعيف، أم أنها هي حالة
حالة دخيلة على المجتمع المغربي؟ ربما منطلقاتي الشخصية، نحن إنسان في آخر المطاف، نحب الإنسانية. نعم. هذه الجبهة، هذه مثلا هذه الصحراء، نتحدث عني الصحراء. هناك من يقول الصحراء مغربية، نعم. وهناك من يقول الصحراء غربية لجبهة البوليساريو. هذه الجبهة البوليساريو هي مجموعة في الوصف النظام السياسي، هي مجموعة من الأشخاص الذين يتواجدون عبر قرب الحدود. لكن الموقف الماركسية اللينينية المغربية من قضية الصحراء، من حق الشعب الصحراوي في تقرير مصيره. هذا هو الموقف الذي يرفعه الماركسيون اللينينيون. لكن الآن تغيرت المواقف بالنسبة لهؤلاء الحركة، ولكن يعتبرها أنها صحراء مغربية. نتذكر سنة 1973 هناك من اجتمعوا المغاربة من طرف النظام، اجتمعوا من النظام السياسي، جمع المغاربة جميعا وذهبوا إلى الصحراء يرفعون رايات المغرب ويقولون أن الصحراء هي صحراء مغربية، ومن ثم يقولون أن تم تحرير الصحراء، تم مثلا استقلال الصحراء. لكن يبقى أنا شخصيا يبقى الشعب الصحراوي هو الذي يقرر في مصيره، وتبقى الجبهة البوليساريو الذين يقطنون في الصحراء المغربية. هل هم أمازيغ أم عرب، أم أنهم من الأمازيغ والعرب لكنهم ينظرون في أنفسهم على أنهم مستقلين ولديهم خصوصية؟ يعني موضوع أزمة جبهة البوليساريو وتلك القضية هل مرتبطة بالاستعمار أم أن هذه القضية ظهرت بعد جلاء الاستعمار الفرنسي عن المغرب؟ بحكم أن الجزائر والمغرب كانوا مستعمرين من طرف فرنسا. نعم. هذا هو نقطة الاشتراك الذي كان بين هذه المجتمعات. بعد خروج إذن أزمة الصحراء هي ليست أزمة مغربية، هي أزمة جزائرية مغربية، أليس كذلك؟ الصحراء، قضية الصحراء هي قضية عالمية. تستخدمها الولايات المتحدة الأمريكية بالأساس. نعم. مثل قضية فلسطين. نعم. تبقى ورقة تلعب بها الإمبريالية بالخصوص الأمريكية لخلق نزاعات بين هؤلاء الشعوب، لأن بين الشعب المغربي والشعب الجزائري نحن إخوة، نحن متفقين على جميع الأشياء. لكن يبقى النظام السياسي الجزائري والنظام السياسي المغربي هم من يدفعوا في تلك النزاعات. والآن في تلك السنة قبل شهرين أو 3 أشهر أعلنت الولايات المتحدة الأمريكية بأن الصحراء مغربية، لأن الصحراء الآن هي في المحكمة الدولية. ليس نقول أنها قضية الشعب المغربي أو قضية الشعب الجزائري، وإنما هي قضية يلعب بها النظام السائد لتمرير أشياء أخرى. لأن عندما تريد تمرير مخططات أو تمرير قرارات سياسية تخلق نزاع الصحراء لتشتت الانتباه الشعب حتى تمرير تلك القرارات وإطفاء هذه النار. نعم. لكن الآن الولايات المتحدة الأمريكية
نعم، أكمل هذه النقطة لننتقل للسؤال الأخير قبل أن نختم الحوار. قلت أن الولايات المتحدة الأمريكية الآن اعترفت أن بالصحراء مغربية، لكن فرنسا تقف في ذلك، حيث أنه هناك صراعات اقتصادية، صراعات سياسية بامتياز، ليس بصراع الشعب المغربي والشعب الجزائري حول تلك الصحراء. نحن نقول أن الصحراء أو الشعب الصحراوي يجب أن يقرر مصيره. هذا هو الموقف الماركسيين اللينينيين الذي كانوا يحملونه، ولا زالوا من يتبنى هذا الفكر يقول أن الصحراء ليس مغربية، وإنما من حق الشعب الصحراوي أن يقرر مصيره. ونود نعم، هنا إذا ننتقل الآن. إلى السؤال الأخير، هو ما يتعلق بالأمازيغ أو تمازغة. ما تقييمك الشخصي للحراك الأمازيغي في المغرب، وكيف تنظر لهذه التجربة، وهل هناك مشكلة أمازيغية في المغرب؟ وهذا السؤال يرجع بي لمرحلة الاستعمار، بحيث عندما دخل الاستعمار لعب حول النزاع ما بين العرب والأمازيغ، وأكد أن ما بين الأمازيغ والعرب هناك صراعات، هناك نزاعات، وهو دخل لحل تلك النزاعات. لكن بالرأي الشخصي أن الشعب المغربي مكون من مكونين ثقافيين، مكونين لغويين، مكونين اقتصاديين، هو المكون العربي ومكون الأمازيغي، بحيث أن العرب يؤمنون بالثقافة الأمازيغية، يؤمنون باللغة الأمازيغية ويدرسونها في مقرراتهم الدراسية ويتكلمون بها، وكذلك الأمازيغ يدرسون اللغة العربية ويتكلمون بها ويؤمنون بالثقافة العربية. لكن هناك ما يسمى بالحركة الشوفينية. هذه الحركة الشوفينية الذي أسسها النظام السياسي من داخل المجتمع المغربي ومن داخل المجتمعات الأخرى، وأنا نتحدث عن المجتمع المغربي، أسس هذه الحركة لضرب الفعل النضالي وتشتت الشعب سؤال جزء من هذا السؤال الذي طرحته، هل تؤمن أن المغرب أمازيغية أم أنها عربية وجزء من الوطن العربي؟ نؤمن أن الأمازيغ والعرب هما مكونين يكمل بعضهم البعض، والمغرب من بين دول المغرب العربي، لأن هناك كانت حركة ما يسمى بالحركة الوطنية العربية، كانوا يناضلون من داخلها وينسقون ما بين جميع الدول العربية للتحرر والانعتاق. لكن كما قلت لك استخدم النظام لتشتت هذا الانتباه وتشتت الفئات الشعبية لتمرير قراراته وتمرير مخططاته السياسية. تعتبر أن المغرب هو عربي وليس أمازيغي، بالنهاية صفته وهويته عربية وليست أمازيغية؟ بالنسبة لي أنني لا نؤمن بأن الأمازيغ والعرب هم مكونين، لكن نؤمن بأننا في آخر المطاف إنسان. نعم. لا نؤمن حتى بالعرب في الأصل، لأن الأصل والبحث عن الأصل يرجع بنا لملايين السنين لتحديد هذا الأصل جيدا. لكن نحن خلقنا تربينا مثلا في ثقافة عربية، ولكن بعد الاكتشاف والدراسة والقراءة رأيت أن هناك خطين. الخط الأول يؤمن بأن العرب هو الأصل، وخط
الثاني يؤمن بأن الأمازيغ هو الأصل. لكن في الأصل الجيد نحن تبقى اللغة هي مجرد وسيلة للتواصل. أكون أمازيغي أو عربي، لكن أكون إنسانا يؤمن بالإنسانية الحقيقية، يؤمن بالتحرر، يؤمن بأن الإنسان يعيش بكرامة، يعيش بحرية، أحسن. تكون له نعم. في نهاية الحوار لا يسعني إلا شكرك وعلى وجودك وعلى هذا الحوار الجميل. أعزائي، بهذا نصل إلى نهاية الحوار. أشكركم على متابعتكم، ولا تنسوا الاشتراك في قناتنا ودعمنا نحو مزيد من المقابلات والحوارات. دمتم بخير وإلى اللقاء.
أبدأ حواري معك في تساؤل حول الحوار. اهتمامك بالحوار بين الأطراف أو الأطياف السياسية والمكونات العرقية والمذهبية والدينية نابع من إيمانك بكونه السبيل الأفضل لحل النزاعات لا سيما في سوريا، أم أنه يدخل في صلب مشروعك واهتماماتك في مجال حقوق الإنسان وما ترتئي إليه على نحو خاص؟ الحوار حقيقة يعني بالنسبة لي أؤمن به كفريضة دينية وكواجب إنساني وكحق اجتماعي وكأفق للمستقبل لسوريا، وأيضا بحكم تخصصي وعملي في مجال الإصلاح الاجتماعي أو في مجال حقوق الإنسان والاهتمام بالمشهد السياسي العام في سوريا. هناك قاعدة تقول أنه من المختلف يتكون المؤتلف. كلما استطعت أن تجمع الصور التي تختلف في أشكالها وتتفق في مضمونها على تكوين صورة واحدة، كلما كان لديك أفق أوسع ورؤية تتسع أكثر وأكثر لأن ترى هذه الصورة بشكل أجمل وليس من زاوية حرجة أو زاوية ضيقة. وكلما آمن الإنسان بالحوار كلما ظهرت لديه تلك القاعدة التي تقول: إذا كان سنا البرق يبدو من التقاء سحب شتى فإن سنا الحق يبدو من التقاء آراء شتى، وهذا لن يكون إلا من خلال الحوار. لكن إذا كان الحوار على مستوى الشخصي أو على مستوى الاتفاق الاجتماعي أو الجماعة البشرية هو السبيل الأنجع للحل ولفض الخلافات، نحن نرى أن الحوار يتم تقزيمه واستثماره سياسيا وضربه بغية تحويل الناس من الحوار إلى الشجار، أو ما أسميه أنا من تجنين البقر إلى تجنين البشر. عندما لا تؤمن أن الحوار هو السبيل الأوحد لحل المشاكل، أنت تسهم في تكوين قنابل موقوتة أو خلايا نائمة تدميرية للمجتمع، لأنك كلما أرغمت الناس على الصمت كلما خلقت من الصمت توحش، وكلما أقصيت كلما توحشت، أي جعلت ذلك الإنسان يتوحش أكثر وأكثر. هذا هو منطلقاتي. أنا كمسلم وككردي وكابن دمشق أنا أرى أن لا محيص لي ولا سبيل لنجاتي ولا سبيل لحقيقتي تتبلور في هذا الوجود دون الحوار. أنت ترى أن في القرآن الكريم آيات الرب المقدس الحقيقة المطلقة يناقش أحد الذين اعترضوا عليه فرفض السجود، ويعلمنا القرآن أن الإمهال وأن الحوار هو السبيل الأنجع. حتى عندما يقص القرآن قصص الخلاف ما بين أنبياء وطواغيت يقول: اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى. حتى الجرس الموسيقي في اختيار الأحرف اختيار رائع وموفق وجميل جدا. عندما نرى أن تسييد العضل على العقل نرى سوف ينتفي الحوار. كيف ذلك؟ هل الطبع البشري يميل إلى الحوار؟ سأصارحك لا. ولو كان الطبع البشري يميل إلى الحوار لما رأينا أن ثمة قوانين رادعة لمن يسلكون الشجار ولمن يرونه هو الأسلوب المقدم في حل المشاكل. الطبع البشري يميل إلى الأنا الذاتية المتضخمة، ولذلك ترى العقلاء سنوا القوانين، والشرائع السماوية جاءت لرعاية المجتمعات الإنسانية بما تقدمه من تحريض على التعارف وعدم الدماء، إسالة الدماء. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. التعارف مبني على الارتقاء في القيم وليس الانتماء للقوميات أو للأعراق، لأن من طاب عرقه وساء خلقه لن تكون له أي قيمة. ومحال التعارف أو مواطن التعارف مبنية على الحوار أولا، سواء الحوار بين أبناء القومية أو القبيلة أو الوطن الواحد، أو سواء كان الحوار بين أبناء الطوائف، أو سواء كان الحوار بين أبناء الأديان، أو سواء كان الحوار بين المتخاصمين من كل الأطراف.
الأصل في العلاقات التي يسلكها العقلاء هو الحوار. فإن وجدنا أن أحدهم يجنح إلى غير الحوار فهذا يعود لعدوانية سوف يسرف صاحبها فيما بعد في خلق دوائر ترتد عليه وعلى غيره وعلى أيضا من يناوئه بأذى كبير. فالحوار هو عقيدة، هو قومية، هو وطن، هو جزر يلجأ إليها الإنسان ليعيش بأمان. زمن العصا الغليظة والإكراه لا يستخدمه إلا السياسي الذي يريد أن يفرض على الناس حتى شكل ديانتهم. الدين يقول لا إكراه في الدين، ولكن السياسي يستطيع أن يجعل من الدين قنابل موقوتة وحربات أو سكاكين أو دكاكين تقتل الأبرياء والمدنيين. إذن الحوار هو حقيقة هو لب هذا الوجود. وأنت رجل لك يعني ثقلك في موضوع المعرفيين وهذه الأسرة التي تحاول أن تنشئها، أنت تعرف أن لا معرفة دون حوار. فالحوار هو أساس لبناء بنيان ذاتي وللتعامل مع الآخر. إذا لم نستطع أن نفتح منافذ العقل ونوافذ الفكر إلى الناس وإلى الآخرين ليحاورونا فنحن سنكون في ضياع. وهذا ما نراه اليوم. لو سلكت مجتمعاتنا وسوريا تحديدا لو سلكت سبيل المصارحة والمكاشفة والحوار بالتي هي أحسن لما رأينا أننا أنفقنا عقدا من الزمن ونحن نتحسر أن بلدا بعربها وكردها وقومياتها الأخرى ينماث في ظل هذه الحياة كما تنماث أو كما ينماث الملح في الطعام، فتفقد سوريا هويتها وكينونتها وبعدها الحضاري والاجتماعي والتعددية الدينية والتعددية القومية، ويصبح الخلاف من مجرد مطالب ثورة وإبراء ذمة شعب أمام قضية العدالة والحرية والديمقراطية إلى جرح بين وجدان المكونات الداخلية. وذلك لأننا وبصراحة عودة على ذي بدء طريق الحوار أبدا لم نكن نسلك طريق الحوار أبدا. نعم. هنا يأتي تساؤل آخر من صلب قضية الدعوة للحوار. كيف يمكن أن نأي عن الجدل العقيم في ظل الدعوة إلى الحوار؟ كلنا يعلم أن الهبة السورية أتت معها اتجاهات تعصبية، دعوات تعصبية. كيف يمكن أن نأي عن الجدل العقيم في ظل الدعوة إلى الحوار؟ ألا يجب أن يكون هناك معايير تتحدد من خلالها طبيعة الحوار وأهدافه؟ هلا بالطبع لما أنت تريد أن تتحاور مع طرف آخر ينبغي أن تحدد بالبدء من أنت، وما هي القيم التي تحتكم إليها، وما هي الرسالة التي تريد أن في سبيلها أو من أجلها. إذن هناك مشكلة حقيقية أنك لن تستطيع. أستاذ ريبار معي؟ نعم أنا معك. نعم، هناك مشكلة حقيقية أنك لن تستطيع أن تحاور طرف آخر دون أن تحدد من أنت أولا، والطرف الآخر من هو، وعلى ماذا تتحاورون أو تتحاوران. لكن يا أستاذ ريبار، المشكلة أن من يطلب غالبا الحوار هو لا يطلبه ليصل إلى قناعة الفهم ومن ثم التفاهم ومن ثم وضع صيغ للتعاون المشترك أو لإزالة عوامل الاختلاف. هناك أناس يضعون الحوار سبيلا للإرغام، سبيلا لقمع الآخر.
هناك من يضع الحوار سبيلا للإكراه والإملاء، وهذا ما نراه اليوم في سلطات الشرق البائس، وبالأخص حتى لا نطلق أحكاما تعميمية تتناقض مع التفكير الموضوعي. دعنا نحدد. في سوريا كان دائما النظام السوري يطلق الحوار كي يلقم أو يضع الحجر في فم من يحاوره من طرف آخر. لم يكن ثمة رغبة وجدية في الحوار. الحوار الذي يبنى على إرغام الجهاز الأمني والأجهزة الاستخباراتية هذا يسمى قمع وإرهاب ولا يسمى حوارا. فعندما نريد أن نحاور أن نصل إلى نتائج مقنعة ومرضية لكل الأطراف، علينا بالفعل أن نحدد قبل أي شيء من أنا ومن هو الطرف الآخر، وماذا أريد وماذا يريد الطرف الآخر، وما هي القواسم المشتركة قبل أن نبدأ بالبحث عن الخلافيات، وقبل أن نتحدث بأسباب الشقاق وعدم عوامل وجود الاتفاق. علينا أن نبحث أول شيء كي ينجح الحوار هو أن تبحث عن القواسم المشتركة وسياسة توسيع دائرة المشتركات وتقليص دائرة الأمور المختلف عليها، ثم البدء بالأهم فالأهم فالأهم فالأهم، ولا تبتدئ أنت بخلط الملفات كلها المختلف فيها. يعني مثلا في سوريا نحن مشكلتنا اليوم ليست مشكلة تدين أو عدم دين، طائفة أو عدم طائفة، قومية أو عدم قومية. نحن مشكلتنا في فساد الرأس السياسي الذي استطاع أن يحول البلد إلى مجموعة من الطوائف المتناحرة والقوميات المتدابرة. إذن هل أنا أبدأ بعلاج الصورة الرديئة التي أفرزها هذا النظام، أم أقوم أنا بعلاج الفساد الذي يزرعه هذا النظام وهو أصل المشكلة؟ هنا تبدأ الأمور. لن أستطيع أن أقر لك أنني أنا أستطيع أن أحاور قاتل، لا أستطيع، لأن هذا القاتل يمسك سكين، هو حوار بين العنق والسكين، هذا لن يفلح، سيذبحني، لن يفكر فيه. طيب ما هو الحل؟ هل الحل أن نبقى كأعناق وكسكاكين؟ لا، الحل هو أن نضع قيم. لا أعتقد أن العلوي ولا السني ولا المسيحي ولا الإزيدي ولا الدرزي ولا الشيعي ولا الإسماعيلي ولا العربي ولا الكردي ولا الشركسي ولا التركماني ولا كل الكلداني ولا الآشوري ولا السرياني ولا كل المكونات السورية يختلفون على فكرة: واحد، تجريم المساس بالآمنين. 2، تحريم الدم المدني. 3، محاسبة المجرم من أي جهة كانت. 4، سيادة القانون. 5، الاحترام المتبادل مع مراعاة الخصوصية. 6، البحث عن نجاة جماعية وليست خلاصا فرديا أو جهويا. عندما نحن نستطيع أن نضع هذه النقاط على الحروف نستطيع أن نقول أن سكة الحوار ستجري في مسراها الصحيح. لكن لو تأملنا نحن نجد أن يلقون لك بأشياء جانبية. اليوم المشهد السوري ممتلئ، هذا يقول لك هذه القومية خانتنا، وهذا يقول لك أن نحن كنا من المهمشين ولم نأخذ حقوقنا، والكل بلا استثناء لم يستطع أن ينل حقه حتى هذه اللحظة. لماذا؟ لأن سياسة المستبد لم تكن مقتنعة بالحوار أولا، وإنما بفكرة أساسية لعقلية المتسيد بالإكراه السياسي التي تقوم على فرق تسد، وعلى اضرب الجميع بالجميع كي تضعف الجميع وتسيطر على الجميع. اليوم نحن كأبناء قومية عربية كردية تركمانية شركسية لسنا متفقين على قضية واحدة. العرب مختلفون فيما بينهم، الكرد منقسمون فيما بينهم، العربي والكردي يتناحرون، التركماني يتناحر مع الشركسي، الشركسي يتناحر مع العربي، السني يحقد على غيره، العلوي يتواطأ مع غيره، الإزيدي يتخوف على نفسه، المسيحي يهرب من المسؤولية. أنا أضرب أمثلة ولا أشترط الدقة فيها. الكل في النهاية هم في مرمى
رصاص وقتل وقهر النظام الأسدي الذي لم يكن يؤمن بالحوار. فإذا الخطوة الأساسية كما حضرتك تفضل هي تكمن في أن نحدد ملامح الحوار وعلى ماذا نتحاور ومن نحن وما هي القيم التي تحكم حوارنا وإلى ماذا نريد أن ندعو الناس وإلى ماذا نريد أن نتحاور أو على ماذا نتحاور وما هي القواسم المشتركة بيني وبين الطرف الآخر. هناك للأسف من يبحث دائما عن المشاكل، يعني مثلا من المشاكل التي تنأى عن الحوار عندما يخطئ أحد في حزب البعث العربي الاشتراكي. لا تستطيع أنت أن تقول إن حزب البعث العربي الاشتراكي يمثل العقلية العربية وإن كل العرب وراء حزب البعث العربي الاشتراكي. أنت أصدرت أحكاما تعميمية تعسفية تتناقض مع التفكير الموضوعي الذي يقوم على النسبية. النسبية ماذا تعني يا أستاذنا؟ أنك تقول فلان من الحزب أخطأ وهذا التصرف ينبغي أن يعاقب عليه لأنه خرج عن القانون، ثم إذا وجدنا أن الحزب يتبنى من غير إكراه سياسة الخطأ نقول إن هذا الحزب أخطأ ولا نحمل تبعات هذا الحزب لأي شعب. كما يحلو اليوم عندما يقولون لك يختصرون لك دائرة الكرد بحزب ما وبلون ما، ثم من بعد ذلك يطلقون ألوانا على الكرد فيقولون عنهم ملاحدة، انفصاليين، لا دين لهم، بدو الجبل، رحل، بويجية، كذا. لماذا هذه الشائعات؟ لأنها في الأصل لم تكن مخلقة آداب الحوار أو آداب الاختلاف في الاختلاف المشروع، وإنما تم تنمية الاختلاف المشروع إلى خلاف مذموم يبنى على التفرق وعلى النكاية وعلى التنكيل. نحن لا نؤمن أن الحوار هو السبيل الأمثل والذي يختصر المسافات ويعصم الناس والدم من كل ما نراه اليوم، ولكن للأسف الكثيرون لا يؤمنون بهذا الأمر، بل يراهنون على أن باستطاعتهم أن يشكلوا خلاصا لهم ولأنفسهم من خلال نسف أي جسور للتواصل مع الآخر. هل تعتقد أن فشل حدوث حوار حقيقي مرده إلى التوظيف السيء لها أم بسبب قصور النظر لآليات الحوار وماهيته؟ الأمر مشترك حقيقة، هو مزيج من الأمرين اللذين سقتهم حضرتك. الأمر الأول هو التوظيف. هناك توظيف للحوار مسبق، يريدون من الحوار إجبار الناس على غاية مستحضرة في الباطن، وهناك أيضا أي جهل في آليات وتفعيل الحوار الناجح. لا يمكن أن يبنى حوار على مثاليات. ماذا يعني المثاليات؟ يعني لا يمكن أن أقول لك أنا أخي سأصفي الجهة الفلانية كاملة ومن بعدها أتحاور، أو أن أكون قد أطلقت حكما على قومية ما أو طائفة ما ثم أقول لك أنا مؤمن بالحوار والنسيج الوطني. أي حوار وأي نسيج وطني؟ ما أنت أطلقت كل أحكامك الجائرة والتعميمية على قومية ما أو على طائفة ما، فماذا عن أي حوار تتحدث؟ إذن هو مزيج ما بين التوظيف الرديء للحوار، وهذا ما يفعله السياسي عندما يريد أن يظهر لك أن الدين كيوت ولطيف وجميل يقدم لك نموذج حسون، وعندما يريد أن يظهر لك القومية جميلة وورد وياسمين وكذا يقدم لك بعض المنتفعين من أبناء القوميات ويقول لكم هاؤم اقرأوا القوميات من خلال هذه الصحائف. وعندما يريد أن يسود لك قومية ما يقول لك هم عملاء للأمريكان وهم يبحثون عن خلاصهم وهم خونة. وعندما يريد أن يتحدث لك عن الدين بشكل سلبي يقول لك قاعدة وإخوان مسلمين وداعش ونصرة وهلم جرة. إذن السياسي يستطيع بصراحة أن يضرب كل مقدس، يركل الكنيسة ويركل معبد لالش ويركل المعبد المسيحي والمسجد وكل شيء، هو ليس لديه أي مقدس إلا نفسه. هنا تأتي المشكلة، تحرير الوعي المجتمعي
من سلطة السياسة، سلطة السياسة التي تتدخل في كل شيء فتفسده. أمجاد السماء لا تبنى على حساب خراب عمران الأرض. القرآن كرم الإنسان بالعقل والحرية والإرادة. يأتي لنا السياسي ليقول لك الإسلام دين الديناميت، المسيحية تبارك صواريخ بوتين، بعض المتطرفين من أبناء الأديان يستخدمون الدين كمتراس لقتل الآخرين. هذا التوظيف الرديء جعلت لك من المقدسات لم يسلم منه المقدس، فما بالك بالحوار. نحن لو كانت هناك إرادة جادة من النظام السوري تحديدا، حتى لا نتحدث إطلاقيات، في الحوار مع أبناء الشعب السوري لما وصلنا إلى هذه المهزلة. مهزلة أنه لا بشار له وزن في النظام العالمي، ولا المعارضة لها وزن في النظام العالمي، ولا الشعب السوري ينظر إلى ألمه في النظام العالمي. نعم، هناك سؤال يطرق الذهن. بالطبع أن غياب الحوار مرده التخلف السياسي. هل مرد التخلف السياسي برأيك يعود لمراحل الضعف التي مني بها العالم العربي الإسلامي التاريخية منذ سيطرة المماليك والمغول، ومن ثم مجيء الحقبة العثمانية، ومن ثم الاستعمار الأوروبي؟ الكثير يربط التخلف بمراحل تناوب السلطات القمعية انتهاء بتسلط الأنظمة القمعية منذ نهايات القرن العشرين، والذي رسخ بتصارع الأحزاب الكلاسيكية الشمولية على الحكم. مثلا نرى صراع الشيوعيين والقوميين في العراق، صراع الحزب السوري القومي الاجتماعي والبعثيين على الحكم، وهلم جرا من هكذا أمثلة. يعني الفقدان الحوار، هذا ما فهمته من سؤالك. نعم. فقدان الحوار هل هو مرده إلى الفاعل السياسي فحسب؟ أليس كذلك؟ هل هذا هو السؤال؟ التخلف السياسي رداءة العمل السياسي على صعيد النظم أو على صعيد المعارضة التي تود أن تكون بديلا عن النظم القائمة. نعم، حقيقة لنعترف أن التجارب السياسية المشرقة التي نحن نعيشها اليوم أو الديمقراطيات هي نتاج تجارب ناشئة ليست بعيدة الأمد عند البشرية، لا في العالم الغربي في أوروبا ولا في أمريكا. هي كلها نتائج بشرية لجهود ليست بعيدة ولكنها صادقة. تنظيم إداري مجتمعي ينتمي إلى شعبه فقام باختيار طريقة الحكم وشكل الحكم وإدارة المجتمع. هذا ينبغي أن نعترف به. كما أن غالب ما قبل مرحلة الأنوار أو ما قبل عهد الديمقراطيات كان غالب العالم باستثناء بعض الفترات المشرقة هنا وهناك، ولا أتحدث عن منطقة معينة، كانت تنعم ببعض الإرادات أو الانتماءات السياسية التي تنتمي إلى البعد المجتمعي. لكن الجهل السياسي في منطقتنا أشد بؤسا وقهرا، لأن منطقتنا هي منطقة في ذاتها لم تتعرض لحالة من الارتياح الذاتي. فنحن دائما بحكم تتمتع المنطقة المشرقية بثروات وبموقع جغرافي متميز وبأماكن خصبة، وهي محط طمع الكثير من الأمم، لم تستطع التجارب السياسية أن تنضج كما يجب. فكان لابد أن تكون هذه التجارب هي التجارب تقوم على التسلط وعلى القمع، وكان كثير ما يتم تأجيل أي إصلاح داخلي بحجة لا صوت يعلو فوق صوت المعركة، أي العدو الخارجي، فكانوا لا يلتفتون إلى إصلاح. وهذا ما توارثناه منذ استلام معاوية بن أبي سفيان الحكم وصولا إلى سقوط السلطان عبد الحميد الثاني. هذه باستثناء بعض المراحل التاريخية الناصعة كانت كلها مراحل تعبر عن
حالات لا تعبر عن إرادة الشعب، وإنما عن أسر متغلبة غلبت على إرادة الشعب وعلى المجتمع، غلبته على أمره فحكمت. ماذا يعني أن تقول الأسرة الأيوبية؟ وماذا يعني أن تقول الأسرة العثمانية؟ وماذا يعني أن تقول الأسرة العباسية؟ وماذا يعني أن تقول الأسرة الأموية؟ يعني هل المجتمع كله من نسل هذه الأسرة حتى يحكم بالتوارث وبنسل هذه الأسر؟ هذا ليس منطقيا. هذا يدل على أن ثمة كانت إرادة موجهة بالتسلط ليحكم فلان عن فلان عن فلان عن فلان، فإن لم يقبلوا نزعنا منهم الأمر بالسكين وبالسيف. الجهل السياسي طبعا له دوره الكبير جدا في إفشال الكثير من المشاريع والنهضات، ولذلك نحن كنا نرى عندما نطالع الشيخ ورائد الإصلاح والتجديد محمد عبده وهو يهمس في أذن تلميذه على فراش الموت يقول له: احذر الأمراء والعلماء الذين يقفون على بابي. كان وهو على فراش الموت كان يدرك أن هناك من سيحول الدين إلى دكان، وأن هناك مجموعة من السلاطين هم الذين نزعوا دين الناس ودنياهم، لم يصلحوا لا في دينهم ولم يصلحوا لدنيا فأفسدوا. وهذا الأمر حقيقة نحن نعيش ظلاله إلى هذه اللحظة، وللأسف ندفع كلنا ثمرة لتعسف سياسي. جماهير الشعوب الكردية والعربية والإسلامية والمسيحية واليهودية والإيزيدية وكل شيء، كلما ابتعدت به عن التسلط السياسي تجده يعيش في بعد اجتماعي طيب. ذكر لي بعض الإخوة من المسلمين الكرد السنة أنه عندما كانوا يلتقون بالإيزيدي في أيام صومه يستحون أن يعلنوا أنهم مفطرون، وأن الإيزيدي كان يستحي أن يعلن أنه مفطر أمام السنة. وقالوا لي كنا نستحي من بعضنا البعض، وهذا ما حدثني به مؤرخ كردي في مناطق شمال وشمال شرق سوريا، هو من قال لي أن هذه الحياة كانت طبيعية. أما أنا عندنا في الشام في دمشق فأنا أقول لك وبصراحة كاملة، إذا ابتعدت عن الأزمة السياسية كنا نشعر في تراحم. أنا ابن ساحة القصور وتربيت في دمشق في ساحة القصور، والحي الدمشقي المعروف بأنه خليط غير متجانس من الديانات. لم نشعر يوما من الأيام أن لنا شدة على اليهودي أو على المسيحي، كنا نتزاور وكانوا يعايدوننا وكنا نعايدهم. وكنت أذهب إلى كنيسة يوحنا المعمدان في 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 التجارة وفي العدوي وفي ساحة القصور، أذهب إلى الكنائس وأزورهم وهم يأتون معي. إذا نحن كلما ابتعدنا عن التوظيف السياسي كلما استطعنا أن المعذرة يا سيدي، كلما استطعنا أن نبتعد عن التوظيف السياسي كلما قدمنا حياة طبيعية وفكرا إنسانيا متواصلا مع الجميع. هناك سؤال يخطر في الذهن اليوم يتعلق بالازدواجية السياسية والمراهقة السياسية، باتتا عنوان الحقبة المعاصرة. ما مردها ودوافعها لدى السياسي السوري بصورة خاصة؟ والله عندما يقبل السياسي أن يتحول إلى بيدق مأمور وبندقية مأجورة سوف تراه مراهقا ومجرما ومرتزقا أو مرتزقا. وعندما يعلو السياسي عن المصالح وينزل إلى مستوى شعبه سوف تجده بعيدا عن المراهقة وبعيدا وقريبا من قلب القضايا والشعوب. يعني أضرب لك مثلا، لا أستطيع أن أتفهم أن حقوقيا يأتي ليتحدث عن حقوق المهجرين القسريين والانتخابات في بلدة يتم تجريفها ديموغرافيا ونزع أهلها من ممتلكاتهم وتشريد أبناء العز ليصبحوا فقراء وليصبحوا في أماكن أخرى. لا أستطيع أن أفهم مجلسا دينيا يصدر فتوى بمقاتلة حزب
وتشريد شعب، بخلاف بلدة يقيم فيها ذلك المجلس الديني رضا للإدارة السياسية يفتي بمقاتلة وتهجير هذا الشعب من أراضيه وتغييرا ديمغرافيا كما رأينا في عفرين. بالمقابل أقول لك صوتا مشرقا كان هناك، لأنه ابتعد عن الاحتواء السياسي والامتطاء للمصالح. كان صوت الأستاذ معاذ الخطيب الذي وقف وقال: كل تهجير حصل في عفرين فمن فعله فهو آثم، كل ممتلك أو ممتلكات يتم نزعها من أهلها فهي مغتصبات لا يجوز استثمارها ولا الانتفاع بها. إذن هناك أصوات، كلما ابتعدنا عن التوظيف كلما استطعنا أن نستقيم مع مشاعرنا وأخلاقنا. ولذلك عندما تسألني أنت عن مبدأ الثنائية في المواقف أو عن مبدأ المراهقة، أقول لك فتش وراء الممول تفهم القضية، لأنك عندما تعرف أن ذلك السياسي هو جزء من مشروع دولة مجاورة أو جزء من مشروع دولة ليست لها أي صلة ببلدنا إلا صلة الإذلال أو الامتهان أو التدجين أو التجهيل، إذن فعليك أنت أن تعرف أن هذا السياسي سيكون مراهقا وسيكون يعمل بطابقين، وسوف يحول السياسة إلى دكان، وسوف تراه ينتقل من تجارة السلاح إلى أن يضرب له بعمشة التحية في ساحات مناطق مغتصبة من أراضيها، وأن يصبح بطلا يتحدث البعض باسمه. هل وجدت ذلك التفاعل المطلوب والمرجو من عقد الندوات الحوارية في ألمانيا؟ حبذا لو تعرف المشاهدين عن آليات تنظيمها والاستجابة الجماهيرية لها. أستاذنا ريبار، بالنسبة لي أنا لا أنتظر تجاوبا أو عدم التجاوب حقيقة. عندما تقوم أنت باستضافتي أنت تؤدي دورك، ولا يعنيني ولا يعنيك أعتقد مدى التفاعل أو عدم التفاعل. في حد ذاتي القيام بمثل ما قمنا به من ندوات كانت هي عبارة عن حق مشروع نقوم به بعد أن حرمنا منه في بلادنا. التفاعل، أنا أقول لك أنا متشائم، نصف متفائل ونصف متشائم. الناس لم تتعود بعض على الحوارات، وللأسف البعض يأتي إلى الحوار ليفسده، والبعض الآخر يخاف من الحوار، والبعض الآخر يشكك في مصداقية الحوار، والبعض لا يؤمن بقيمة هذا الحوار. أعتقد أن علاء الدين آل رشي، وهو من أبناء القومية الكردية، هو أول من طبق في أوروبا من المهجرين والمنفيين واللاجئين مفهوم التداول السلمي لإدارة مؤسسة، فقد تعاقب على إدارة المؤسسة التي أسستها شخصا إيزيديا وشخصا عربيا وإنسانة كانت معنا من عربية وكردي، ونسيج غير متجانس في توجهاته لكنه متفق في مضمونه على احترام آدمية الإنسان وعلى احترام خصوصيته الدينية والقومية والمجتمعية. التنظيم كان صعبا، وعندما تبدأ أنت لتناقش الأزمة بين السنة والإيزيديين، الأزمة بين العلويين والسنة، الأزمة بين العرب والكرد، أنت تشعل أنت فتيلا ولغما حقيقيا ومدمرا. أنت تتلاعب بالنار، لأن الشعوب لم تتعود حقيقة على أن تتحاور فيما بينها، ليس لأنها فقط هي لم تمارس الحوار، ولكنها أيضا التجارب التي رأتها رسميا كانت هي عبارة عن صور تمويهية وتحريكية لما هو قائم على شرعية الفساد. فإذا كانت هذه الندوات هي أو الدورات التي أقمناها هي مجموعة من النشاطات التي حاولنا من خلالها تعويد الناس على مفهوم الحوار
وعلى تجسير المشاكل وعلى مد جسور التواصل وعلى إزالة جدران العزلة. ساهمنا في كثير من تعديل الذائقة لكثيرين من الناس، كما لم نسلم من تعرض لانتقاصات وانتقادات. عندما أتحدث أنا مثلا، دعونا ننصف التفاصيل السياسية الكردية، يقفز إلي محتقن من جهة ما فيقول لك إن فلان الفلاني هو مدعوم من قبل الجهة القومية الفلانية. وعندما أدعو إلى إنصاف العمل السياسي الإسلامي مثل الإخوان أو غيرهم باستثناء داعش والنصرة، عندما أقول أن من حقهم أن يتنفسوا في الهواء وأن يعيشوا في مناخ من الحرية، وأن صناديق الاقتراع هي من تسقطهم أو تقدمهم للناس، يأتي يقول لك إن هذا جزء من هذه المنظومة. الأسهل عند الكثيرين هو وضعك في قالب، لأنه إذا وضعك في قالب يسهل عليه أن يحاربك، وبالتالي لا مشكلة لديه في أن يقوم بتجريدك من أي مشروعية تقوم بها. يعني مختصر مفيد: أخي هذا ملحد انفصالي، هذا أخوان مسلمين، هذا كذا، أنهاك تماما، لم يعد لديك أي مقدرة لأن تقدم ما لديك أو أن تنفتح على الآخر. تعرضنا لحملات من هذا الأمر، يكون أخ نعسان مستعجل محتقن مصاب بقصة، فيأتي ليقذف لهيب ناره علي أو على من يعمل في مثل هذا الحقل، فيقول لك هذا تابع لهذه الجهة وهذا تابع لهذه الجهة. تحت سقف المركز التعليمي لحقوق الإنسان التقى الدكتور برهان غليون، التقينا بالأستاذ ألدار خليل، التقينا بإبراهيم اليوسف، التقينا بالشيخ معاذ الخطيب، التقينا بأبناء الديانة الإزيدية، التقينا بعلويين، التقينا بمسيحيين، التقينا بناس لا دينيين، المهم يؤمنون بالعدالة والقيم الإنسانية المتفق عليها. ومع هذا أقول لك لن نستطيع أن نقدم ما يطلبه الجمهور، لأن ما يطلبه الجمهور هو عبارة عن أمزجة غير متجانسة، ولكن نستطيع أن نقدم ما يتوافق عليه العقلاء من الجمهور، وهو قيم العدالة والخير والحب والجمال والإنسانية واحترام الخصوصيات واحترام المقدسات. لا أستطيع أنا أن أترك كل مشكلة سوريا وأختصرها لك بمشكلة بديانة أو بمشكلة بقومية أو بمشكلة بجماعة وجهة ما. هذا الكلام هو لعب وضحك ولف ودوران. المشكلة الأساسية في فساد الرأس السياسي عندما يتعود الناس على أن يقولوا لا بصوت لا يخاف من السجن أو السحل أو التغييب أو الإعدام أو القتل. إذن أنت أمام حياة مجتمعية مدنية تبنى على الأمان والسلام العام. جهودنا، عودا على سؤالك، أثمرت. وأكون معك صريح، عندما يتواصل معي الكثيرون ويقولوا لي نحن نؤمن بمسارك ولكننا لظروف أمنية، وهم من الداخل وهؤلاء كثر وأحسبهم بالآلاف، يقولون لنا لظروف أمنية لا نستطيع أن نعلن عن مواقفنا، فنحن في الداخل ونحن لا نريد أضواء من أجل الضوضاء ومن أجل إثارة المشاكل علينا، نحن نريد فقط أن نقول أن مساركم هو المسار الذي نأمنه ونسلم به ونسلم به إذن ونسلم به أيضا. إذن نحن هذه الجهود هي كانت شوق المواطن السوري، شوق وتوق الإنسان السوري للحرية ولأن يجد نفسه في مجتمع يستطيع من خلاله أن يعبر عن كرامته وعن كينونته. فأنا لم أتخلى يوما من الأيام عن قوميتي الكردية وأعتز بها، ولا أرى أن ميزة للقومية الكردية أن تتكلمها أو لا تتكلمها. فأنا أعرف تماما أن بعض من تكلم اللغة الكردية كان قد امتطى صهوة الدبابة التركية، وكان هو من يوجه الجيش التركي لاقتحام مناطق في عفرين هنا وهناك. فلا اللسان يغني ولا القومية تغني، وانتماء الإنسان إلى قوميته بمستوى، هذا في نظري، بمستوى انتمائه إلى القيم
أنا صحيح أني من أكراد الشام ولا أجيد اللغة الكردية، لكني أعتز بها ولا أجعلها ركنا أو منصة للتشهير، كما أنني أعتز بإسلامي، وأعتز بأنني سني، وأعتز بأنني سوري، وأعتز بأنني أيضا في ظل هذه الخلطة أجد نفسي إنسانا بيني وبين الناس مشتركات كثيرة. فإن لم نستطع أن نتوافق على الوطنية فنحن نتوافق على شطر كبير من الإنسانية، وإن لم نتفق على شطر من الإنسانية فهناك شطر من الديانة والقومية، وإن لم نتوافق على هذا فهناك مجموعة من القيم المطلقة نستطيع أن نؤصلها. هذا التراكب الإنسان لا يستطيع أن يعيش منزوعا عن حقيقته. حتى الذي لا يؤمن أن هناك إله فإيمانه بأنه ليس هناك إله هو إيمان. حتى هؤلاء نحن ينبغي أن لا نخاف منهم ولا يخاف من المتدين أو غير المتدين، لأن قاسما مشتركا يجمع بين الجميع هو أنه ينبغي أن يسود القانون والعدل وأن ينبذ الدم والظلم. نعم. سؤالي الآن من شقين عن ظاهرة القطيعة السياسية تبعا للإيديولوجيا أو الاتجاه السياسي. ألا يقطع الطريق بوجه أي حل أو رؤية للخلاص في ظل هذا الاحتقان المتزايد والفصائلية المنتشرة في عموم سوريا؟ والشق الآخر من السؤال يرادفه: لماذا لا نشهد مواقف الندم أو المكاشفة عن الخلل أو الفساد السياسي من القائمين على السلطة أو المنصب داخل هيئة أو جسم ائتلافي إلا حينما يستقيلون أو ينشقون أو يختلفون فيما بينهم؟ نعم، حتى نبدأ بالشق الأول فقط، لو تتكرم فقط نبدأ بالشق الأول لنركز عليه. نعم. أنت دست في الشق الأول، لو تعيده لي حتى أكون مباشر. ظاهرة القطيعة السياسية، مثلا فلان من اتجاه سياسي معين يختلف معك فيقطع تواصله معك، يقطع صداقته معك، وينسى كل ما كان بينكما من ود، لأنك لست على خطى إيديولوجيته أو عقيدته أو رأيه فيما يذهب إليه. هذا الشطر الأول. نعم. سيدي الفاضل، لأكون معك صريحا، الإنسان في طبعه هو كائن عدواني، وإذا لم تستطع أنت أن تنسج له مجموعة من القيم الملزمة له فهو يميل بشكل كبير إلى القطيعة مع الآخرين. وكلما أنت يعني سأكون معك صريح، وجدت ذلك الذي يميل إلى القطيعة تأملت في سيرته سوف تجده أنه هو إنسان ممول يتحرك وفق جدران العزلة وفرض القطيعة بينه وبين الآخرين، لأن وجوده مستمد وتمويله قائم على فكرة التفريق وليس على فكرة الاجتماع. فأنا أشك بأن السياسي صاحب الهم والمبدأ والقضية أنه يميل لمجرد الخلاف إلى قطيعة، لمجرد الخلاف إلى تنابذ وعداوة. يعني سأضرب لك مثالا كنت قد قرأته بكتاب أخلاقنا الاجتماعية، وهو لمراقب الإخوان المسلمين مصطفى السباعي في الخمسينيات. يقول أن اختلافنا السياسي مع أي جهة هو اختلاف خصوم وليس اختلاف أعداء. هم خصوم لنا في الجانب السياسي، لكنهم ليسوا أعداء لنا في الحياة. هذا خصم وأنا خصم له في مشروعي، خصومة ليس بيني وبينه فيصل مشترك، ولكن ليس بيني وبينه حرب موجهة إلى بعضنا البعض. المشكلة أن من حقي أنا أن أقول أني أنا قومي، والآخر يقول إسلامي، والآخر يقول أنا علماني. لكن هل هذه الثلاثية أو التركيبة هذه هل هي مدعاة للقطيعة؟ هنا السؤال. متى يتحول؟ يتحول عندما يفشل القومي في فهم قوميته أنها هي قيم تحكم، والمتدين في فهم دينه على أنه شرائع تهدي
لمصالح البشر، والعلماني على أن العلمانية هي لا تعني تأميم الدين وتحويله هو والقوميات إلى جزء من ملاك الدولة. عندما نستطيع أن نقول للعلماني أن علمانيتك مرهونة بالعدل، وللمتدين أن ديانتك مشروطة بالقيم التي يدعو إليها وهي حفظ مصالح الناس، وأن للقوم أن قوميتك ليست مدعاة لأن تكون فوق البشر وإنما للتلاقي بين الناس، هذا الأمر نستطيع أن نقول أنه لا يشكل قطيعة. القطيعة الموجودة اليوم هو قطيعة حقيقة تفسر لك لماذا وصلنا إلى هنا، لأننا لم نكن يوما من الأيام منذ عهد حافظ أسد واستلام حزب البعث الاشتراكي سوريا إلى هذه اللحظة أصحاب إرادة مستقلة. ومن وجد نفسه مستقل وراهن على استقلال الشعب السوري يتم إقصاؤه. يعني أنا سأكون معك صريح، منذ أيام تقوم منصة محسوبة على المعارضة بمهاجمة الأستاذ معاذ الخطيب. هل ضاقت الدنيا عليهم وما بقي إلا مشكلة مع هذا الرجل؟ كل مشكلتهم معه أنه ليس قابلا للاحتواء أو للانتقاء، وأنه لا يسير وفق ما يريدونه هم أو من يحركهم في الخلف. أنا أقول لك من حقك أن تقول إن الأستاذ معاذ الخطيب أخطأ في كذا، هذا حق مشروع، لكن فارق ما بين النقد المؤسس على علم والانتقاص المؤسس على تشهير. هذه الثنائية لم يفهمها الكثيرون، وهذا ما يعمق أيضا أسباب القطيعة أكثر وأكثر وأكثر. هذا في الشق الأول، عدم استقلالية هؤلاء الأدوات التي هي غالبا لها محرك وممول. إذا أعيد الشق الثاني من هذا السؤال: لماذا لا نشهد مواقف الندم أو المكاشفة عن الخلل أو الفساد السياسي من القائمين على السلطة أو المنصب داخل هيئة أو جسم ائتلافي إلا حينما يستقيلون أو ينشقون أو يختلفون فيما بينهم؟ سيكولوجيا ما مرد ذلك إلى أي طبيعة؟ هل هذا يكشف لنا بطلان القضية والمسعى أساسه، وتجرد هذا السياسي عن الضوابط الأخلاقية في العمل السياسي، وارتهانه لفخ الانتفاع؟ نعم، الحقيقة أنا ربما أختلف معك في هذا الأمر، لأن المشاريع السياسية للمعارضة السورية بغض النظر عن مسمياتها ولافتاتها، أنا لم أضرب أي مثال، فقط قلت بالعموم إذا نعم. هذه بغض النظر متواجدة في كل ركن في كل مكان. نعم، بغض النظر عن هذه المسميات أو اللافتات، سأكون معك صريح أنها قامت بجلد ذاتها وبنقد بعضها بعضا وبفضح بعضهم البعض، والساحة ممتلئة. وهناك أيضا ظاهرة نقد صحية قام بها البعض كالدكتور هيثم مناع والأستاذ معاذ الخطيب، وحتى أنا في مقابلتي مع الأستاذ ألدار قال إن تجربتنا ليست تجربة من سويسرا. إذن هناك اعتراف بأن هناك قصور وهناك أخطاء في الممارسة، وهناك فارق ما بين النظرية والتطبيق من الجميع. والأستاذ معاذ الخطيب هو أول وأضخم وأكثر صوت ارتفع في نقد ممارسة العمل السياسي، وهو على رأس الائتلاف. وبعد أن غادره أيضا على خط واحد أن الأجسام الثورية ينبغي أن تتخلص من مشابهة الجسم النظام الذي ثارت عليه، وإلا لن تنتصر عليه. وتحدث عن معاطب وعيوب، وما زال حتى اليوم هو يتحدث بأنه لا بد من تمهير العمل السياسي. في المقابل إذا تجاوزنا المعارضة، نحن ما زلنا نرى أن بشار الأسد هو الله، هو المعصوم، هو النبي، هو المرسل. لم تقم جماعته ولا أحد ممن يلوذ به من أدوات الحكم بنقد صغير لأدنى خطأ قام به، مع أنه قام بمجازر. وأنت تعرف نسب
الفواحش المجتمعية التي نشرها. نحن عندنا 3 مليون طفل لم يذهبوا إلى الدراسة. نحن عندنا مدارس مهدمة، نحن عندنا فشل في الخدمات الصحية، نحن عندنا نوع من التطرف المزروع الذي قام باستنباته واستحضاره كالفيالق والرايات المقاتلة، أو ما سماه هو بالجيش الرديف أو بالجيش الموازي. إذن نحن أمام حقيقة ظاهرة إذا قورنت بما ينتقد المعارضة بعضهم البعض أو ينتقدون أنفسهم، أو يعني ما يمارس عليهم من انتقاد، لرأيته أصبح بحرا مغرقا. ولكن إذا نظرت إلى النظام لن تجد هذا الأمر. وهذا أنا أراه أنه، طبعا سأكون معك صريح، لا يعني هذا عدم وجود شللية في المعارضة، وعدم وجود طامات، وعدم وجود ناس بربغندا واستعراضيين وناس عندهم أمراضهم الذاتية. لكن في الإجمال الظاهرة موجودة في الانتقادات، سواء في داخل العمل وأثناءه أم بعد مغادرة العمل وتركه. نعم. تتحدث بشكل محمود عن أحمد معاذ الخطيب وأثره فيك بشكل مباشر. صف لنا شخصيته ونشاطه الإصلاحي في سبيل إحداث خطاب إسلامي معتدل ما قبل 2011 وما بعده. بالنسبة لي الأستاذ معاذ الخطيب هو بمثابة وطن صغير أنا ألجأ إليه منذ أن كنت في 20 من عمري، وأنا الآن إلى أبواب 50 أصعد. لم تكن معرفتي به معرفة من ظهر الثورة أو على أكتاف الثورة، كما أنني أثناء استلامه سدة الائتلاف لم أكن جزءا من الائتلاف ولا انخرطت فيه، وأعترف وأقر أني واحد من تلامذته وأنني أتشرف بذلك. المنهج الذي علمنا إياه هذا الرجل هو أن الدين ليس فمن يقبل يد السلطة، كما أنه ليس أظفرا يخدش آلام الناس ويجرح مشاعره. وهو أول من تحدث عن حلبجة في سوريا وعلى منابر سوريا، وقال إن ما حصل من إبادة للشعب الكردي، ونقل ذلك عن أحد قيادات الإخوان المسلمين محمد أحمد الراشد العراقي، قال لم يتم التفاعل مع ما حصل من أذى بهذا الشعب فقط لأنه كردي. هذا ما قاله الشيخ معاذ الخطيب في رسالة طبعتها له بعنوان الحسين لا يشرب الدماء، طبعتها له قبل الثورة السورية. تعود صلتي به إلى أنه كان وما زال هو أحد وأهم روافدي الفكرية التي أعتز بها لثلاثة أمور. ليس ثمة تعارض بين وطنيته ولا قوميته ولا ديانته، ليس ثمة تعارض ما بين قانونيته ومشروعيته وإيمانه بحق الناس بأن يكون لهم مساحات من الأداء المسالم لما يؤمنون به. معاذ الخطيب الزعيم الوطني السوري هو الذي كان يبكي على الهواء مباشرة لما حل من اختطاف بالإزيديات. الأستاذ معاذ الخطيب هو الذي يعرف تماما أن أي إساءة لأي إزيدية هو إساءة لمحمد عليه الصلاة والسلام وللدين الإسلامي. إساءة لمحمد لأن الرسول عليه الصلاة والسلام لا يقبل المساس بالمدنيين، وإساءة للدين الإسلامي لأن من يمارس للأسف من تنظيمات متطرفة هذا الفعل مارسته باسم الدين زورا وبهتانا. الشيخ معاذ الخطيب هو الذي وقف وقفة رجل مع الكرد، لكن البعض يتضايق فيأتي ليسأل ما رأي الشيخ معاذ الخطيب بتجربة الحزب الفلاني. عندما تأتي لتتحدث عن تجربة شعب وتختصرها بتجربة حزب، أنت لم تقدر لا هذا الشعب ولم تقدر السؤال الذي أنت تسأل الجهة المسؤولة إياه. الشيخ معاذ الخطيب هو سيدافع عن حق الكرد في أن يكونوا مواطنين درجة أولى، ولكن لن يدافع عن خطأ هذا الحزب
العربي ولا هذا الحزب الكردي، ولم يكن يوما من الأيام يطبطب على الإخوان المسلمين أو على غيرهم حتى يطبطب على هذا الحزب أو يطبطب على هذا الحزب. البعض يعني أكون معك صريح، لنسأل الشيخ الأستاذ المهندس معاذ حول رأيه في كذا. يا أخي أنت القضايا الكبرى اسأله عنها، التفاصيل تحتاج إلى حياة مستقرة وليست إلى حياة متخندقة سياسيا كما نراها اليوم، والتي يشتعل فيها أصابع الفتنة هنا وهناك بيد الممول. لماذا تريد أنت أن تزج شخص وقامة وقيمة وقمة مثل هذا الرجل بهذه الخلافات؟ تعلمنا من هذا الرجل أن الإسلام أكبر من أي راية رفعت باسمه، وأن الإسلام لا يمكن أن يعبر عنه أي تنظيم مهما بلغ، وأن ذلك التنظيم مهما بلغ من قوة فهو ليس الإسلام في عينه، وأن هناك فارق ما بين الإسلام كمنظومة قيمية وما بين تصرفات المسلمين. لأننا نحن نجد أن الكثير يتغنون بالعلمانية ولكنهم لا يجسدونها إلا في أفحش صور الاستبداد. فهل نحن نلوم العلمانية أم نلوم الممارسة المسيئة والقاصرة للعلمانية؟ وهناك من يدعي الديمقراطية وهو أفحش الناس في قهر وقتل الناس وسحق كرامتهم. الشيخ معاذ الخطيب هو الذي سأكون معك صريح، هو أقرب لأب للسوريين، هو قلب يجمع الناس، هو لا يريد أن ينكأ جراح الناس، هو يعرف ألاعيب السياسة. الذي تحدثنا عنه في الحلقة منذ بدايتها في الحوار هو من طرحه على النظام قبل أن يطرحه أحد آخر. هو قال، قدم مبادرة، تعالوا إلى كلمة سواء، خذ ما تريد من أقاربك بحدود 500 شخص وارحل، ودعنا ندير الحكم بطريقة انتقالية سلسة وديمقراطية ونحتكم إلى صناديق الاقتراع. هو من نادى بإطلاق سراح المعتقلين، هو من نادى بمنح المنفيين جوازات سفر، قال ليس من أخلاق نظام أن يحارب الناس بوثائقهم ولا يمنحهم وثائق سفر. هذه كانت صيحاته في البداية. كان الرجل قمة مستشرفة تقرأ الواقع وتقرأ المستقبل وتراهن على إرادة الشعب. كنا في الشام حقيقة نعرف أن هناك بعدا دينيا يتمثل في الخلاص الفردي، ولكن الشيخ معاذ الخطيب كان يعلمنا أن هناك بعد آخر، ينبغي للدين أن يكون في خدمة الناس، ينبغي أن يكون يدا تصافح الجميع لا خنجرا يطعن أو يطعن. كان الرجل يقرأ وما زال يقرأ الدين على أنه علاقة رحمانية بينك وبين نفسك وبينك وبين محيطك، فلذلك يرفض أي راية تكفيرية، ولم يصح ولا يصح عنه أي امتداح لأي تنظيم عسكري، ولكن كان يعرف وما يزال أن ما هو موجود على الساحة ينبغي أن تتعامل معه إما بنصحه وحواره أو بكف ولجم نيرانه وعدوانيته. وهذا ما سلكه سواء كان مع جيش الإسلام الشيخ زهران علوش، أو سواء مع جبهة النصرة، أو سواء مع الآخرين. كان يحاول أن يخفف من غلواء كل متطرف وينادي بفتح حوار مع الجميع. وحتى هذه اللحظة هو يرفض أن يصنف الكرد تصنيفا قائما على الإقصاء والتحجيم، بل هو ما كان وما زال يؤمن بأن عقلية التصنيف هي عقلية التضعيف وعقلية الأمن. الأفضل هو أن تحاور الناس بما يؤمن به. الشيخ معاذ الخطيب لما كان على يدير المعارضة وكان على رأس الائتلاف، كان صوت الشعب السوري في أروقة العالم كله، ولكن طرفان لم يستثمرا الشيخ معاذ الخطيب: المعارضة التي كانت تطعنه في الخفاء، والنظام الذي كان يتعاون مع المعارضة في خفاء أيضا على إسقاط صوته. الشيخ معاذ لو جردنا عواطفنا، وأنا لا أتحدث الآن كتلميذ وإنما كمواطن سوري،
إذا جردنا العواطف وقبلنا بما طرحه في ذلك العام وقمنا بمساندته، لرأيت الحالة تختلف 90 درجة عما هي الآن. اليوم النظام يتمدد أكثر وأكثر وأكثر وأكثر، وينتظر اللحظة المناسبة لكسر ظهر ما تبقى من المناطق الخارجة، إما بالترهيب أو بالترغيب. وأنا أقول لك كلما كانت ولست جزءا منها، كلما كانت قوات سوريا الديمقراطية والإدارة الذاتية في خير، بشار في شر. وكلما كانت المناطق التابعة لتركيا بعيدة عن المفاوضات التركية الإيرانية الروسية الأسدية، بشار الأسد في شر. لم يبقى لبشار أسد إلا هاتين المناطق التي هي خارج حكمه. فإذا وصل إلى نتيجة لا سمح الله في إيذاء قوات سوريا الديمقراطية، ولا نرجو ذلك، أو الإدارة الذاتية، فإنه بذلك سيصل إلى كسر عنق الجميع واستعادة البلد إلى العبودية. وهذا ما جعل الشيخ معاذ الخطيب لا يقطع الصلة بأي طرف من الأطراف الفاعلة على الأراضي السورية، من العرب ومن الكرد ومن أي أحد فاعل على الأطراف السورية. عنده خط داعش وبشار الأسد، وما سواهما هوامش، الكل باقي للتفاوض وباقي للأخذ والرد. ضيع الشيخ معاذ الخطيب قصور في وعي المعارضة، وخبث وكيد في عقلية النظام. وأنا كنت في جنيف وكنت أستمع إلى ما قاله المقدسي الذي كان يعني يعمل مع النظام، وقال عندما يتحدث الشيخ معاذ الخطيب كان بشار أسد ينصت ويستمع ويتمعن ماذا يريد هذا الرجل. ما تقييمك للانتخابات التي أجريت في مناطق سيطرة النظام وفوز بشار الأسد بنسبة 95% ومباركة كل من روسيا والصين له؟ ما تفسيرك لهذه الحالة؟ أهو إعادة تدوير للنظام السوري وشرعنته؟ يعني هذا الجو يعني الكل يعرفه والكل يعرف نتائجه. ليس ثمة انتخابات، وهذا تجني على كلمة انتخابات وعلى ديمقراطية وعلى صناديق اقتراع. الرجل يعني يخرج وقد وضع البوتكس وقام بعمليات تجميل في ظل شعب مجروح وممتهن ومقهور، يقوم بعمليات تجميل بوتكس في وجهه ويظهر وهو على يعني أنا ابن الشام وأحدثك دخل إلى منطقة بعد أن أحالها إلى تراب دومة، دخل يتبختر هناك. هذا الجو الذي ظهر كله يظهر عجز هذه السلطة عن ما زالت حتى هذه اللحظة تفكر بما كان يفكر به حافظ أسد من القهر والتهيب والقمع والسيادة بالإكراه. 95% هم من يبصقون في وجه هذا القاتل، و5% في أقصى الحالات هم من يرحبون به. ولا أعرف أنا الدقة، ولكني لن أقول لك إلا أنك بكل بساطة جرد بشار أسد من أجهزته القمعية ومن إيران ومن روسيا، سوف تجد أن الشعب يقتله بأنفاسه، لا يريدون هذه المهزلة. أما المباركة أستاذنا فهؤلاء أمر غير، يعني لا يمكن أن تسأل ابن عن بره لأبيه أو أب عن طمأنينته لابنه. هؤلاء هم الآباء الشرعيون لبقائه في الحكم. قد يتساءل البعض أيضا بخصوص المعارضة، ألا تتشابه المعارضة مع النظام في هذه النقطة؟ إذ لولا الدعم التركي لما بقيت هذه الفصائل في المناطق التي استولت عليها بدعم وتغطية جوية تركية. اليوم يعني الساحة السورية هي ساحة للصراع بين الإرادات الدولية، ومن الظلم أن تختصر القضية بالترك. هناك موجود روس، وهناك موجود إيرانيين، وهناك موجود أمريكان، وهناك 6 جيوش
على الأراضي السورية. بالمقابل أنت عندما تتحدث عن أن هؤلاء يتعايشون من وراء دعم جهة ما، وهؤلاء يتعايشون من دعم جهة ما، هذا نعم واقع لا محالة ولا رد له. لكن أخي الفاضل، دعنا نتحدث بشكل آخر. هل يمكن أنت في شرعة حقوق الإنسان أن تسوي بين تحالفات دولة قائمة على قمع شعبها وبين تحالفات مقهورين قائمة على رعاية مصالحهم على الحد الأدنى ورد غائلة القاتل المجرم الشرعي؟ نحن في شرعة حقوق الإنسان نقول أن إرهاب الدولة هو إرهاب لا يبرر لأنه إرهاب منظم، وأن إرهاب الأفراد هو إرهاب أفراد يمكن أن يعالج. ما يقوم به النظام من تحالفات هو إرهاب دولة منظم، وما يقوم به المعارضة أو تقوم به المعارضة من تحالفات بغض النظر عن مسمياتها. أنا قلت لك لا يوجد مسمى واحد لأن هناك الكثيرون يتحالفون مع غير الأتراك. إذن لو نظرت هؤلاء ما هي الغاية من تحالفاتهم لاختصرتها لك بكلمة واحدة، هي البقاء أو العيش من أجل الحياة، بس يريدون حماية أنفسهم. أما بشار فهو يريد غير الحماية لنفسه قتل وتدمير حواضن ترفضه وتؤمن أنها تؤمن بمشروعيته. ماذا سيقول لأبناء عفرين الذين رحلوا؟ ماذا سيقول بشار الأسد؟ أليس هو رئيس كما يدعي لكل سوريا؟ ماذا سيقول لأبناء الغوطة الشرقية الذين تم ترحيلهم وتهجيرهم بالقصر من بلاد، من منطقة، من أهل الجنان؟ الغوطة الشرقية من لم يرها أو من رآها فكأنما نظر إلى الفردوس الموعود، يأخذونهم إلى الشمال وشمال شرق سوريا ليقوموا بتغيير ديموغرافي ويقوموا بهذا ما نراه من مظاهر. أنا لا أتحدث عن الجانب العسكري، أنا أتحدث عن المدنيين، أتحدث عن المدنيين لأنني أؤكد على هذه النقطة. ماذا سيقول بشار الأسد؟ وهل بشار الأسد الذي ترعاه دول سيضرب له تحية من كان عمره 9 سنوات اليوم 19 سنة وهو خارج؟ أي كردي سيقبل وأي عربي سيقبل؟ لم يعد لبشار الأسد أي قيمة إلا في دمشق وبعض الحواضن المرهوبة بالأمن والدبابة والطائرات الروسية. والله لو لا هذا الدعم لسقط. ونحن حتى هذه اللحظة وأنا واحد من الذين يتفائلون، هذه القواعد الشاذة لا يمكن أن تدوم، ولكل أجل كتاب، هذا له كتابه وله أجله، والسياسة ليست بالأحلام. وأصدق كلمة قيلت في حقه هي ما قاله الرئيس الأمريكي أوباما: أيامك معدودة. الناس تقول مضى، لا، ضع صورة بشار الأسد 2011 وضع صورة بشار الأسد 2021 لترى أن 10 سنوات التي مرت عليه ب30 سنة، الأيام المعدودة في عمر الأنظمة والدول ليست هي نزهة صغيرة. هم يفككون البلد تفكيكا مروعا من النظام إلى المعارضة إلى البنية الاجتماعية والقومية والدينية والسياسية. لننتقل إلى نشاطك الأخير، حيث أنك نظمت الملتقى الأول للأدب والإعلام والفكر في مدينة ووكرتار الألمانية. حدثنا عن انطلاقته الأولى ونتائج ذلك الملتقى، وفيما إن كان سيستمر بشكل دوري سنوي أم أنه توقف في الفترة الحالية بسبب ظروف مرض كورونا. نعم، هذا النشاط هو نشاط نسأل الله أن يتم وأن يستمر وأن يستقر، وكنا نحن قد عزمنا على استمراره واستقراره وبشكل أكبر. نريد أن نقيمه مع عروض مسرحية، مع كرنفال، مع أسواق شعبية نقيمها على هامش نريد أن نقيمه على شكل أسواق شعبية ومسارح وكرنفالات شعبية على هامش أيضا هذا التكريم، ولكن شاء فيروس كورونا أن يقطع هذا الأمر. أقمناه على أساس أن المبدعين في المهجر يحتاجون إلى من يقدم لهم نوعا من
الوطن الذي يحتويهم ويحتفي بهم. حاولنا حقيقة أن نكون مع الأدباء والروائيين والإعلاميين، فكرمنا الأستاذ أحمد الزاويتي كإعلامي أصيل، وكرمنا حليم يوسف كروائي كبير، وكرمنا أيضا شخصيات أخرى غاب عني الآن بسبب التقادم الزمني، لكنها شخصيات كلها تستحق، ومنهم الدكتور تمام كيلاني، ومنهم الدكتور أمير زيدان، ومنهم الأستاذ موسى مصطفى. قمنا بشيء من التكريمات. المهرجان الملتقى هو سيكون أيضا في مجرد رفع وعودة الحياة إلى شكلها الطبيعي السلس، سيكون لنا أيضا هذا الملتقى الثاني الضخم الذي أخبرتك عن بعض تفاصيله. الملتقى قائم على تقديم نوع من الدعم النفسي للكتاب والمبدعين في أوروبا وفي العالم. نسأل الله أن يكلل هذا الملتقى وأي جهد يصب في خدمة المعرفة الإنسانية بالنجاح والارتقاء. كلمة أخيرة تود توجيهها قبل أن نختم الحوار. في البداية أنا استمتعت في الحوار معك لأمرين. الأمر الأول أني شعرت أن ثمة وشائج روحية بيني وبينك ممتدة إلى الخير والحق والجمال، وأن الهم الإنساني يجمعنا. أما الأمر الثاني فهي إطالة عبر محبيك وعبر من يتونس بك ويأنس صوتك، أن أبلغه أيضا رسالتي. هذا في جانب. في جانب ما أريد أن أقوله، أنا أتوجه إلى شعبنا السوري كواحد منهم. علينا أن نرتفع فوق السياسة إلى الاجتماعي، إلى المدني. علينا أن لا نبرر ولا نعلل أخطاءنا بحجة أخطاء الآخرين. فإذا قابلنا الجهل بجهل متى سنتعلم؟ وإذا قابلنا جهل الآخرين بجهل متى سنصل إلى نوع من العلم والمعرفة؟ أنوار المعرفة تطرد حجب الظلام، وحجب الكتمان لا يبددها إلا شروق الخير. خلونا يا جماعة نبحث عن القواسم المشتركة. خلونا لا تسيطر علينا الآنية. لا ننتقل من اللعب السياسي والتلاعب بالعقل السوري إلى خلاف الوجدان والمشاعر بين المكونات. العربي الجميل هو العربي الذي يقدر الكردي، والكردي الجميل والكردي الذي يقدر العربي. والإسلام والإيزيدية واليهودية والمسيحية واللادينية هي عبارة عن معتنقات، كل يرى أن معتنقه هو الصواب، والله يفصل بيننا يوم القيامة. ومن حقي أن أقول أن صوابي هو الصواب، ومن حق الآخرين أن يقولوا صوابهم هو الصواب، على أن لا أفرض صوابي على الآخرين، وأن لا يفرض الآخرون صوابهم علي. دعونا نفكر في المساحات المشتركة. دعونا نفكر كما يقوم الأستاذ ريبار بموضوع تقديم أشعة نور في هذا الأجواء الكالحة، وفي هذه العزلة، وفي هذا الكون الذي في بعض لحظات ضعفنا يتبدى وكأن صحفه تحاول أن تطوى وتغلق بأكملها في ظل ما نراه من أوبئة متردية ومتتالية، وخوف من البشرية من هلاك مدمر أو وباء قادم آخر وراء آخر. دعونا نبحث عن طوق نجاة لبعضنا البعض، ولا نحول كل خير فينا إلى فساد. يا جماعة، الدين تحول إلى مسبة، القومية تحولت إلى مسبة، الوطنية تحول إلى مسبة، كبارنا يهانون، تاريخنا يمتعض، لا قواسم مشتركة، لا أمم تقدرنا. إذا كان الآخرون هم لا يقدروننا، ألا نتساءل نحن ما هو السبب؟ جزء كبير من المسألة نحن صنعناها قبل أن يصنعها الآخرون بنا. أتوجه بجزيل الشكر لأستاذنا الكبير ريبار على ما قدمه من فرصة لي لأن أقدم وتستمعوا لصوتي، كما أتوجه بجزيل الشكر على لقائي بكم، وأرجو أن نلتقي دوما على خير. وأبشركم أننا سنلتقي إن شاء الله في لقاءات ضخمة قريبة جدا تكون على مستوى أوروبا حدثا ضخما نقدم فيه زاد المعرفة والخير والإبداع.
شكرا جزيلا، شكرا جزيلا لك أستاذ ريبار.
أنا الذي ليس في انتظاره أحد. في الإرث وفي العذاب وفي جراح البين للذكر مثل حظ الأنثيين. لا تعير الأفق بالا، لا تعير الشمس أفقا، واحثوا عليها الثرى في المرايا. لا تعير الأفق بالا إن لم تكن في الأفق آية. وفي القلب متسع لانتظار الأحبة، عند الأحبة متسع للمجيء. وفي القلب متسع لانتظار الأحبة، عند الأحبة متسع للمجيء. كلما ناديت صفني من يدي فرت يمامة، كلما ناديت ظلي أنفذ الوقت سهام. جميل. الله. في الحقيقة الشعر القصير هي ظاهرة ليست بجديدة، لكنها انتشرت كثيرا على وسائل التواصل الاجتماعي، ما يسمى بالشعر الهايكو. هل تؤمن به؟ هل تؤمن بهذا الشعر؟ هناك قصيدة الومضة التي تكتب كثيرا في هذا الوقت، في هذا خاصة في زمن الاقتصاد اللغوي، هذا الزمن الذي لم يعد فيه القارئ يستطيع أن يعطي وقته لكاتب أو مؤلف يمتاز حرفه بالغزارة. ما رأيك بهذه الظاهرة؟ كيف تقيمها في الوقت الحالي؟ والله أعتقد أن القصيدة المكثفة القصيرة بتلخص تجربة كاملة، وقد تعبر عما لا تعبر عنه صفحات من الشعر. وقد يختزل الشاعر تجربته كلها في شطرتين، ويسرد رؤية ويصنع صورة لا مثيل لها في مثيلتها من القصائد الطويلة. وأعتقد أن ليس كل شاعر قادر على صنع المفارقة في القصيدة القصيرة. نعم. أعتقد هذا لأن اللغة التي يمتلكها الشاعر تمتزج بالتجربة ويضمخها بدمه فيها، فيعبر عن التجربة الكاملة في شطرتين. هذه القصيدة القصيرة التي يعبر فيها عن تجربة كاملة قد يفشل هو نفسه في التعبير عنها في قصيدة طويلة. نعم. لنعد لبداياتك. لقد بدأت شاعرا. من هم أبرز الذين شجعوك
هل هم أشخاص أم كتب هنا وهناك قرأتها وامتزجت قراءاتك بموهبتك التي بدأت حينذاك؟ والله أنا بالنسبة لي يعني تجربتي كانت مختلفة عن غيري. نعم. أنا لم أحظى كرفاقي وكزملائي بالذهاب إلى المدرسة، فأنا حرمت من التعليم في صغري بسبب ظروفي الصحية يعني. فلم أذهب للمدرسة لكن حبي للعلم منذ صغري ووالدتي كانت أساسا يعني تشجعني على هذا. علمتني الحروف الهجائية في البيت، وظللت أتعلم في البيت إلى حوالي سن 12. كنت أذهب لمدرس في الشارع الخلفي لشارعنا، كنت أذهب إليه حبوا يعني. فكان يدرسني مع تلاميذ الصف الأول الابتدائي، رغم أني لم أكن أذهب لمدرسة. وفي العام التالي أحضر كتب الصف الثاني الابتدائي وأذهب إليه، وفي العام الثالث، وهكذا إلى أن وصلت إلى سن القبول. 6 ابتدائي عندنا اسمها القبول، وكنت دائم الشجر مع عائلتي ليذهبوا بي إلى المدرسة، لكن ظروفهم طبعا وظروفي أصلا الصحية ما كانتش تسمح لهم أن يفعلوا شيئا. ولكن صدفة صنعت شيئا جعلني أسعد بأن أذهب إلى المدرسة الإعدادية بعد ذلك، ثم ألتحق بالثانوية، ثم ألتحق بالجامعة ودرستها في سوهاج التابعة آنذاك لجامعة أسيوط. كان لي ابن عمة كان يعمل بالإدارة التعليمية، فسمعني ذات مرة وأنا أتشاجر معهم في البيت من أجل أن يذهبوا بي إلى المدرسة، فاستدرك ورجع وسألني ما بك، فقلت له، فقال لي لو قدمت لك منازل ابتدائية هل تنجح؟ قلت له أنجح إن شاء الله، وربما قلتها بإصرار أكبر من الذي قلته الآن. وفعلا قدم لي الرجل رحمه الله، وأجرى لي امتحان تجربة أنا وأعتقد كان 51 تلميذ آخرين، كلهم أكبر مني سنا، من كان موظف ومن كان كذا ومن كان كبار كلهم. فامتحنت والحمد لله نجحت. بعد ذلك التحقت بالمدرسة الإعدادية بعد أن اجتزت القبول وكذا يعني. فكانت الظروف دي يعني حائل بيني وبين المدرسة، لكن لم تحل بيني وبين العلم وحب العلم والتعليم. كنت مستمع جيد بالراديو في البيت، والراديو كان به برامج مثقفة جدا جدا، وكان قليل من الكتب يصلون. أنت في جنوب مصر في السبعينات يعني كده، لكني أحببت الشعر وكنت أكتبه من سن الرابعة الابتدائية تقريبا، بس كنت أكتب متأثرا بالأجواء التي حولي يعني. كان أعتقد أيامها كانت مبادرة السلام وكنا أطفال،
كنا فرحانين بمباراة السلام ونكتب في السلام، يعني هذه أشياء كهذه. فلما دخلت الإعدادية تعرفت إلى أصدقاء، وتعرفت إلى دواوين الشعر في المدرسة الابتدائية. وكانت أمي أيضا لا أنسى أنها كانت تحفظ كثيرا من الشوقيات، فكانت ترددها كثيرا في المنزل، فكنت أحفظ عنها. فحفظت أبيات كثيرة لشوقي وحافظ وأناس كثيرين كانت
اليوم الذي نأخذ فيه لغة إنجليزية، والحصة التي سنأخذ فيها لغة إنجليزية. لذلك حتى أنني أعتز جدا بمعلمي في المرحلة الإعدادية والثانوية، وقد أهديت واحدا منهم المجموعة المترجمة الأولى، أذكر اسمه الأستاذ هرزي شاكر. حين ترجمت المجموعة ونشرت في آفاق عالمية سنة 2009 أعتقد، وبحثت عنه لكي أعطيه نسخة من كتابي. هو الأستاذ عاشور الذي علمني في الابتدائية. أستاذ عاشور ربنا يعطي له الصحة، الراجل جيراننا وما زال يعطي. أما هو أستاذ هرهي كانت انقطعت الصلة، وسألت عنه فحزنت جدا حين قيل لي أنه توفى أو توفي، لكني أصررت على أن أبحث عنه أو عن بيته لأجد أحدا من أبنائه، وفوجئت بأن الرجل على قيد الحياة. وأذكر لقاءه معي كان يعني حميما، واحتفى بي. لا أقول يعني لا أعبر لك عن فرحته، يعني كيف كانت. يعني كاد أن يحملني بكرسي متحرك إلى شقته في الدور الثاني من فرحته بي وبالكتاب وبالإهداء حين وجد اسمه. حتى أنه بعد أسبوع جاءني صديق مدرس لغة عربية جار لنا في الثانوية العسكرية، أخبرني بأن ابن الأستاذ هربي شاكر في طابور الصباح ألقى كلمة عن الكتاب وعن الموقف الذي حدث بيني وبين أستاذي هربي شاكر رحمة الله عليه. نعم. فالرجل يعني قدر هذا كثيرا. بالنسبة لك، هل تداوم على كتابة القصيدة العمودية بشكل دائم، أم أنك تجد في أشكال الشعر علاقة بمزاج الشاعر ورغبته؟ فبعض القصائد تناديك وتقول اكتبني بالعمودية، وبعضها يقول لك اكتبني بالعامية، والأخرى تقول لك اكتبني نثرا أو تفعيلا. بالنسبة للشاعر الحسين الخضيري، كيف يتعامل مع الحالة الشعرية تبعا والله هي تكتبني كما قلت. يعني أنا مثلا أمسك بالقلم، لا أنوي أن أكتب شعرا أو قصة أو شعرا منثورا أو شعرا عموديا أو شعرا عاميا، إنما الشعر يخرج بالطريقة التي ولد بها داخلي. فأجد نفسي أكتب، كتبت مثلا قصيدة عامية، أجد نفسي كتبت قصيدة فصحى مكثفة صغير، أو قصيدة وم، أو قصيدة عمودية، أو قصيدة تفعيلة. لا أعمد إلى نوع معين من الكتابة، ولا أفضل نوع على نوع، لكن ما يهمني هو أن تكتب بشكل جيد وأن تعبر عن نفسك فقط. نعم. حبذا لو أسمعتنا الآن شيئا. سأسمعك قصيدة لماذا تذكرت زينب. لماذا تذكرت زينب وأنت الذي قد تعلمت منك بداية حمق الهوى في التذكر. فقد يثقب الريح عطر لزينب وتسرق الشمس أطيافها
رويدا وتغرب، ولكن تعلمت كيف أدس الهوى في الوريد وأخفي لظى جمره، لكي لا أخط الصبابة مدى آهتي بالدماء ثم تشطب. لماذا الآن تذكرتها والبحر دونك؟ وهل كنت تدري أن زينب تقدر تلف الحدائق في راحتيها وتختار للورد ميقاته وتطوي الذي بيننا وأنت الذي قد تلا وردها، وحدك من دونهم تحتفي ووحدك في آخر الورد تصفى. جميل. تذكرت زينب، أهذا زمان التذكر؟ تذكرت زينب، أهذا زمان التذكر؟ وهذا المدى مفعم بالأرق. تذكر ريثما أحترق وأمضي إلى شاهد سوف ينصب. تذكرت زينب، فلاحت بلادا ورفت فراشا على جبهتي، وآنست منك اخضرارا فقل لي برب الهوى كيف ينضب. جميل. ترى علاقة الشاعر الحسين الخضيري بالدور النشر، لنصف هذه العلاقة، هل هي علاقة مبنية على الوفاق، أم أنه يحتار كبقية شعراء وكتاب هذا الوقت بالتعامل مع دور النشر التي في كثير من الأحيان تفكر بالربح وليس بالجودة؟ بالنسبة لديك كيف تتعامل معها؟ وهل وجدت لغاية اليوم ناشرا يؤمن بما تكتب؟ والله يا صديقي العزيز، العلاقة شائكة يعني ومتعددة الجوانب. يعني مثلا عندك دور النشر الحكومية، الهيئات وما شابه، طبعا تعاني من بيروقراطية فيها، وإن كانت يعني هذه الهيئات تقوم بعمل كبير يعني، ولكنه عليه علامات استفهام كثيرة في البيروقراطية وفي يعني قد يأخذ الكتاب سنوات وسنوات حتى ينشر. أما من ناحية دور النشر الخاصة، فأعتقد أن الأمر يختلف من دار إلى دار. يعني أنا تعاملت مع دور نشر كثيرة خاصة، لكن دائما يعني ما أقول لك، يعني هناك معايير يضعها الناشر وأنت عليك أن تعذره يعني. المعايير التي يضعها للربح، وقد يكون لديك عمل شعري تريد أن تنشره، أول ما يقول لك لا أريد شعرا ولا أريد كتبا في الفن ولا أريد هل عندك رواية؟ ليس لها حقوق ترجمة؟ لماذا؟ لأنه القارئ يعني هو معذور أيضا، يعني لأنه القارئ لا يقبل على قراءة الشعر في هذه الأيام، وكتب الفن أيضا تكلفه كثيرا. وأن كنت أنا أعاني من هذه النقطة، يعني أنا دائما أحادث أي دور نشر فتقال لي هذه المحاذير: لا نريد شعرا، لا نريد كتبا في الفن، لا نريد. فلدي كتب محدثة من الشعر المترجم، وإن
كان يعني في بعض دور النشر بتقبل على نشر هذه الأعمال، ولكن ليس هناك عائد مادي للمترجم، فأنت كل ما تقنع به أن ينشر الكتاب، أن ترى كتابك بين يديك وبين يدي القراء. هذه هي الغاية والمبتغى الأول لأي كاتب، أن يرى كتابه النور، أو أن يرى كتابه النور. كلاهما تمشي يعني. بما أن الكثير لجأ إلى عالم الرواية لطمع في النشر، وهذا الطمع مشروع ومبرر طبعا. لماذا لم يلجأ الحسين خضيري إلى كتابة الرواية؟ والله لعل الوقت لم يحن، وفي مخيلتي أكثر من موضوع. نعم. ولا أكذبك أنني حين أكتب سردا ألاقي استحسانا من الموثوق بهم والموثوق بآرائهم، لكني لم أكتب بعد رواية، ربما لأنني مشغول بالترجمة. الترجمة تشغلك حتى عن إبداعك الخاص، أخذت مني وقتا كثيرا، وكلما اعتزمت أن أنهي مشواري بالترجمة بكتاب كذا أو بكتاب كذا، أفاجأ بأني أبحث عن كتاب جديد فيعجبني، فأتمنى لو ترجمته، فأبدأ به أو أبدأ في ترجمته، ثم يعجبني كتاب آخر، ثم يأخذني كتاب ثالث، فتجد نفسك من كتاب إلى كتاب، أنت أسير هذه الغواية، هذا الشغف. هو فعلا شغف وغواية الترجمة. أخذك حتى من مؤلفاتك الخاصة. أنا عندي عن نفسي بعض الأفكار الخاصة بكتبي، بعضها قد عملت عليه لمدة عامين. عملت على كتاب في الفلسفة، وجهزت مراجعي وجهزت مصادري وجهزت كل شيء، ولم يتبقى إلا أن أبدأ في الكتاب، غير أني لم أبدأ حتى الآن. ما هي الأسباب التي لم تجعلك تبدأ في هذا الكتاب؟ الترجمة تأخذ عليك أن تنهي هذا الكتاب. هذا الكتاب بدأته، لازم تقرأه ثم تترجمه. أقول بعد هذا الكتاب، لا بعد هذا الكتاب، وهكذا، وتسوف. هذا التسويف. ما دامت الترجمة ليست لا تعطيك هذاك العائد المادي، والكثير من مجتمعاتنا، المجتمعات العربية ومجتمعات غير العربية أيضا في الشرق الأوسط، حالة الترجمة فيها، الترجمة شيء مهم جدا، ولكن في المجتمعات المرء يميل إلى مؤلفات ذلك المؤلف نفسها، أي كلماته، وليس ما يترجمه عن أدب الآخرين. في هذه النقطة كيف تتعامل مع الوقت؟ لا تتساءل أحيانا أن هذا الوقت يذهب سدى، لعلي أترجم وأفيد مكتبتي العربية إلى أنني لا أفيد نفسي؟ فكيف تتعامل مع هذا الهاجس وأنت تكتب وأنت تترجم للآخرين؟ والله يا صديقي، يعني لعلك قلتها في معرض حديثك، أنت تقرأ الكتاب بالإنجليزية فيعجبك، يعني فتضن بوقتك على نفسك لأن يستمتع الآخرون بهذا الكتاب، لأن تنقله إليه، أن تنقل هذه المتعة وهذا العالم الجميل كله إليه، وتستغرق فيه ويستغرقه. من هنا تجد
الترجمة تأخذ وتأخذ وقتك، لكن يتبقى دائما شيء في نفسك أن هناك أمل في أن تنتهي من هذا ثم تشرع في كتابة مشروعك الخاص، وإن كان هذا كله يسرقه. بالنسبة لك أنت تكتب من الإنجليزية إلى العربية، هل جربت كتابة بالعكس؟ لا، لكني عرض علي كثيرا، لكني لي رأيي الخاص. لماذا أسألك هذا السؤال؟ كون اللغة الإنجليزية فقيرة بالمفردات، وأعتقد من السهل على المرء أن يترجم من العربية إلى الإنجليزية، لأن العربية لغة غنية والإنجليزية لغة فقيرة. بهذه اللغة الفقيرة بإمكانك ترجمة ما تيسر من المؤلفات العربية إلى اللغة الإنجليزية. لعلك تجد حظا في التعامل مع دور النشر الإنجليزية، وقد ربما تحصد عائدا ماديا أيضا. والله هو هذا السبب الذي ذكرته هو الذي يمنعني. يعني العكس، اللغة العربية لغة غنية جدا. نعم. فمثلا يعني أنت لو حاولت تعبر عن العطش باللغة الإنجليزية، فرستي عطشان، لكن باللغة العربية تستطيع أن تعبر عنها بأكثر من مقياس. العطش، الظمأ، الهيام، إلى أن تصل إلى الجواد، وهو أشد العطش، وهو العطش القاتل المميت. فأين أجد هذه المفردات في اللغة الإنجليزية؟ هذا لا يقنعني. يعني عندما يكتب الأستاذ ريبر قصيدة وكتب فيها كلمة من هذه المفردات، كيف أجد كلمة في الإنجليزية تعبر عنها بنفس الدقة؟ لا. أعتقد أن الشعر يترجم. أنا طبعا الشعر الإنجليزي أنا أحاول ترجمته. ترجمت كثير من الأشعار. ترجمت لإيميليو باتشيكو، ترجمت لماريو بينيديتي شاعر الجميل الأورجويل. ترجمت أيضا لشعراء إنجليز منهم كيتس وشيلي وشعراء كثيرين ترجمت عنهم، والحمد لله لاقت هذه الترجمات استحسان. ترجمت عن طاغوت، ترجمت يعني، ووضعت كمان، كنت أضع بعض الأفكار لمن ترجمت عنهم. يعني أضع فكرة كفكرة العزلة، ثم أنظر من كتب في العزلة، وأبحث على الإنترنت من كتب في العزلة. كتبت عن سيدنا المسيح عليه السلام في الشعر العالمي، من كتب عن المسيح. انتقيت حوالي 60 قصيدة عن المسيح عليه السلام، ثم انتقيت منهم حوالي 30 قصيدة ووضعتهم في كتاب وأرسلتهم إلى الهيئة العامة للكتاب، وأجيز الحمد لله الكتاب، وطبع سنة 2012. أيضا مؤخرا كتبت عن السيدة العذراء مريم العذراء في الشعر والفن، وانتقيت القصائد التي تحدثت عن السيدة العذراء، ثم كتاب آخر عن رحلة العائلة المقدسة في الشعر والفن العالميين. أعتقد أن هذه القصائد عبرت أيما تعبير عن هذه القداسة وهذه الرحلة، وأتمنى أن يستمتع القارئ كما استمتعت أنا بهذه القصائد، لأن الشعر فعلا عالم رائع. نعم، جميل. أنت تكتب القصة أيضا. نود أن تحدثنا عن تجربتك القصصية وعن أبرز الكتاب القصصيين الذين تأثرت بهم، إن كانوا في مصر أو الكتاب العالميين باعتبارك مترجم أيضا. القصة كنت أكتب القصة القصيرة التي لا تزيد عن صفحة. نعم. أتذكر كنت أراسل المجلات وكانت تنشر، وأعتقد أن قصة قصيرة منهم
أذيعت في إذاعة لندن منذ زمن، كان اسمها بيت جدتي على ما أعتقد، ونشرت أيضا في جريدة القاهرة التي تصدرها وزارة الثقافة. يعني كانت القصة القصيرة يعني ومضة، لا أكثر ولا أقل، كأنك تكتب القصيدة. وطبعا لا أكذبك، أول ما من قرأت لهم كان يحيى الطاهر عبد الله، القصة القصيرة في مصر، وكثيرين قرأت لهم أيضا. قرأت محمد البساطي من الجيل المتقدم، ليس من الجيل الماضي يعني، وأسلوبه جميل ويعجبني. قرأت للكثيرين، قرأت طبعا نجيب محفوظ، قرأت توفيق الحكيم في رواياته، وفي رواياته التي تشعر فيها بالفكر والفلسفة البسيطة. نجيب محفوظ قطعا قصصه القصيرة الرائعة، ويوسف إدريس. أما عالميا وعجبت جدا مارك توين وبأفكاره، وإدغار ألان بو وأفكاره الجنسية. أيضا يعجبني جدا تشيخوف وبوشكين وهؤلاء الرؤوس الأدباء العظام. فيدور ديستويفسكي في كتاباته، الكتابات المغرقة في الإنسانية التي تأخذك إلى عالم من الإنسانية فريد. يصور لك، لا أحد يصور البؤس كما يصوره فيدور ديستويفسكي أو أدباء الروس عامة. يعني كل هؤلاء أثروا في بلا شك، يعني منهم من قرأته طبعا باللغة العربية، ومنهم من قرأته باللغة الإنجليزية. نود أن نستمع إلى أحد القصص القصيرة، هل هي بين دفتي يديك؟ للأسف والله أنا آسف. أنا آخر قصة قصيرة كتبتها منذ 3 أعوام أعتقد، ونشرت في المجلة بهيئة العامة للكتاب، بس للأسف والله ليست بين يدي، أنا آسف يعني. نعم، لا بأس لا بأس. في الحقيقة سعدت جدا بحواري معك اليوم، وأحب أن أستمع إلى كلمة أخيرة تود قولها للمشاهدين. والله أولا أشكر حضرتك جدا على هذه الفرصة السعيدة التي أتحتها لي، وأشكر مستمعيك ومريديك، وأرجو أن أكون ضيفا خفيفا عليهم، وأتمنى لك ولبرنامجك كل التألق والاستقرار. ونتمنى لك